إذا كنكرر السلام عليكم للجميع، مرحبا بكم. إن شاء الله في هذا الشق الثاني من الورشة التكوينية عن بعد الخاصة ببرنامج سكراتش غنتعرفوا على تطبيقات أو أنشطة أخرى اللي غتساعدنا في التعمق أكثر في هذا البرنامج. نحاولوا ناخذوا واحد الخلاصة اللي ما توصلنا ليه في الشق اللي خاص بحصة الأمس، ألا وهو أن هذا البرنامج يساعد التلاميذ، خصوصا السن اللي ما يتراوح بين 8 سنوات و 16 سنة، فهو كيساعدهم على تنمية حس أو ملكة الابتكار، الإبداع، التحليل، العمل التعاوني إلى غير ذلك. والشيء الجميل في هذه البرمجة فهي كتقربهم من الاشياء اللي كيحبوها في الحياه، يعني بصفه عامه هو اللعب بما تقني، هو التعامل مع ما هو تقني. فهذا البرنامج كيمكنهم انهم يتوصلوا لبرمجه ولو تطبيقات جد مبسطه لكل ما يقومون به على اساس انهم مستعملين. دونك au lieu de rester un utilisateur qui يولي حتى هو عنده داك لو سونس d'être un programmeur, un concepteur, un analyste. دونك هنا كنزيدوا ننميو فيه اي ملكه كانت عنده اللي ربما ما كتبانش لينا في الوضع العام، ولكن في هذا الجانب نقدروا نكتشفوها في الوليدات ديالنا. اذا باختصار الى عاودنا تكلمنا على البرنامج، فهو واحد البرنامج اللي الباز ديالو على سكون ابيل دي بلوك امبريكي، يعني لي بلوك هما دوك لي انستركسيون، هما التعليمات. الى عاودنا قمنا بالتعريف ديال ان بروغرام، c'est quoi? C'est un ensemble d'instructions qui sont déterminées dans une durée qui est limitée et dans un ordre qui est bien défini. دونك ملي كناخذ ان انستركسيون هي تعليمات، هي اوامر اللي كنعطيها الاله واللي كتطبقها في واحد الترتيب في واحد المده معينه en vue de résoudre un problème. دونك هادشي كامل باش نوصلوا للحل ديال واحد المشكل. حنا بالنسبه لنا الاساسي في هذه البرمجه اللي خاصه بسكراتش، ففعلا كنستعملوا نفس المبدا اللي هما لي انستركسيون، اللي هو الترتيب ديالهم، اللي هو العدد المعين ديالهم، ولكن لافونتاج اننا ما كنقوموش بوضع هاد التعليمات او هاد الاوامر، فهي عندنا موجوده على شكل دي بلوك اللي مقسمين على حسب نوعيه التعليم او نوعيه التعليمات اللي بغيت نعطي لا ماشين او نوعيه الاوامر اللي بغيت نعطيها، وما عليا الا نختار ونرتب. وهنا كيبقى عندي جانب المنطق ضروري ما كنستعملو، جانب التحليل ضروري، والاول الشيء اللي خصني نبدا به هو وضع المشكل اللي انا بغيت نحلو عن طريق هذا البرنامج في واحد التسلسل، نعرف راسي باش خصني نبدا، شنو هي العمليه المواليه الى غير ذلك، حتى كنوصل لنهايه البرنامج ديالي. لأن الترتيب جد مهم. طبيعة الحال في البداية كيكونوا عندنا مجموعة من الصعوبات، ولكن إن شاء الله مع الممارسة فإحنا كنحاولوا نديروا surmonter هاد لي بروبليم juste avec la pratique. دونك لا براتيك et la découverte et l'erreur، حتى l'erreur راه كتعاوننا. الا ما هزيتش انا واحد لو بلوك وخطأت فيه وعاودت الى غير ذلك فما غنتعلمش وما غنعرفش المحتوى ديالو. اذا الانشطه اللي تعرفنا عليها بالامس كان لاكتيفيتي نيميرو 1 سي لا مارش دو شا. كنا خدينا واحد لو بيرسوناج اللي كنا تكلمنا عليه وقلنا ان لو بيرسوناج سي تو سامبلومون ان اوبجي كون لوي دون ان سكريبت، يعني واحد اللي كيدير لهم ليكزيكسيون في واحد لاسين. هاد لاسين عندها واحد لاغيير بلان اللي هي كتكون عندنا هاد لا زون اللي كي ادغوات. لو بلوك دي انستركسيون كنوضعوهم او ميليو، اي ا غوش راهو عندي لونسومبل دي بلوك على حسب لو بوزوان ديالي. دونك لاكتيفيتي نيميرو 2 كانت عندنا هي خاصه بحركيه واحد البيرسوناج في واحد لومبلاسمون avec l'utilisation de la musique. دونك هنا باش نتعرفوا ان هذاك لو بيرسوناج فما هي الا صوره اللي عندها بزاف ديال المظاهر ولا سكون نابيل لي زابارونس ولا لي كوستيم اللي بالتغير ديالهم الا جمعناهم في واحد لا سيتوياسيون فكيعطيونا اون انيماسيون.
دونك هاد لي بيرسوناج اللي كنخدموا عليهم. دونك عاود مره اخرى عاودنا درنا اون اوتر انيماسيون اللي كتخص لانيماسيون دون فواتور واللي كتخدمنا عليها بواحد لا كونديسيون ديال اننا الا وصلنا لواحد المكان ودار واحد لو كونتاكت افيك لو بور فهاد لا فواتور غدير واحد لو سينيال اللي على شكل ان سون اللي هو لو كلاكسون. اي لو ديرنيي اكزامبل ولا لا ديرنيير اكتيفيتي كان عندنا خدينا واحد لوبجي. عرفنا اننا ممكن لي زوبجي ما ماشي بالضروره نقتصروا على لي زوبجي اللي عندنا في لابليكاسيون، فممكن نختاروا اوتر اوبجي اللي يكونوا من الاكسترن نكونوا حنا مصايبينهم او دايرين لهم تيليشارجمون دو نت. وهنا لو بوت من هاد لاكتيفيتي هي نتعرفوا اننا ممكن نجيبوا دي زوبجي اكسترن وممكن اننا ما نقتصروش في العمل ديالنا فقط على des ordres اللي خاصين juste l'exécution en général mais ممكن l'ordre ديالي يكون attaché le déplacement de la souris ou autre. هادشي اللي درنا هنا فخدينا لوبجي فين ما كنتحركوا في ليكرون فكيتحرك معنا على حساب لو بوينتور دو لا سوري. دونك هادو فيما يخص لي زاكتيفيتي اللي شفنا. فيما يخص لي زاكتيفيتي ان شاء الله اللي غنتعرفوا عليهم اليوم فاحنا غنديروا اول شيء غادي نقوموا بواحد لو ديالوغ. خصنا نعرفوا ان هاد لابليكاسيون سكراتش فهي كتمكننا من اننا كيف ما قلنا انها كتساعدنا على لا كرياسيون دي زيستوار. دونك je peux créer une histoire. En général les histoires كيكون فيهم واحد لي ديسانز انيمي ou les histoires كيقدر يكون فيهم un dialogue. Donc surtout pour les dessins animés dès que le dialogue dès que la question et la réponse que ça soit écrite que ça soit orale فهي كيوفرها لينا سكراتش بطريقه اللي جد مبسطه اللي نتعرفوا عليها على المراحل ديالها بتدرج. دونك حنا لو ديالوغ ديالنا اللي بغينا نقوموا به غادي يكون ان ديالوغ entre professeur et élève في la première séance بحال لو prise de contact. Ça veut dire l'élève, le prof غادي يدخل غادي يقول bonjour غادي يكون واحد l'élève devant في la scène غادي يكون في قدام حتى un tableau par exemple. Il va répondre au professeur et après il va lui demander comment tu t'appelles et ainsi de suite. Donc حنا غنديروا un simple dialogue juste باش تعرفوا ان راه كاينه امكانيه ديال la création des dialogues via Scratch ou les méthodes possibles. واش le dialogue بغيتو كله يكون carrément écrit واش بغيت يكون فيه لو سون واش بغيت لو سون يكون ديالي انا نقدر انا نسجل الصوت ديالي او لا ممكن نستعمل لو سبيكر اللي عندي في لابليكاسيون. دونك غنتعرفوا على حتى هذا لو سبيكر ممكن لينا نقوموا بالاضافه ديالو. هذا كان نشاط اول ان شاء الله غنبداو به. اذا على بركه الله مادام حنا قلنا اننا غنختاروا هاد لو ديالوغ فالديالوغ راه قلنا ضروري ما غيكون فيه او موان واحد دو بيرسوناج. دونك اول شيء غنقوم به فهو انني غنحذف هاد لو بيرسوناج اللي هو هاد لو شا وكيف ما وضحنا بالامس ان ممكن نختار ان autre personnage ou un autre sprite. donc je clique sur choisir وكيعطيني l'ensemble des sprites existants la bibliothèque de l'application. Donc, أنا بالنسبة لي je dois choisir des personnes, donc des gens. Donc, كنختار ce premier personnage. ومن بعد كنختار un autre personnage اللي غنحاول نشوف على شكل enfant. Alors les deux personnages هما عندي في لا سين. دونك ضروري ما نختار لهاد لا سين واحد لاغيير بلان. alors كنختار arrière plan. عندي هنا واحد l'arrière plan في c'est comme si on est dans une classe. donc عندنا le tableau عندنا l'allure d'une classe. donc كنحاول هاد البيرسوناج دائما عندي الامكانيه انني نحركه في المكان اللي بغيت غير هو خصني نقوم واحد مجموعه من التعديلات اللي كتخص لي ديمونسيون ديال هاد لي بيرسوناج قبل ما نمر لا بروغراماسيون ديالهم. دونك اول شيء غنقوم به في رايكم شنو هو؟ وي
rétrécir Donc, les j'attends vos personnages. réponses. Oui? Rétrécir les personnages باش يجيو مع la scène, non? Rétrécir, je crois pas on va rétrécir les deux. Donc, on doit rétrécir le personnage اللي يلعب le rôle d'un enfant. Mais il peut يكون في la même taille ديال le professeur. هذه بعدا la première des choses. Donc, كيف ما بغينا نغيروا la taille ديالو كيف ما شفنا البارح. Donc, عندي هنا taille كنختار مثلا on suppose 50. Donc 50 ça va donner taille qui est trop petite. Donc نختاروا 70. Donc là c'est bon quand même هنا كيبان لي انه راه par rapport la professeur ديالو راه هو ديجا راه لا طاي ديالو خصو يبان صغير عليها. ممكن هي حتى هي نختار ليها par exemple 110. C'est bon. نرجع l'enfant نعطيه 80. عندنا حاجه اخرى بالنسبه لينا هاد البروفيسور ملي غيكون ان ديالوغ فراه ضروري ما يكون فيه الفاس فاس. كنلاحظوا ان هاد البيرسوناج اللي حنا اختارينا لقينا ان لا بوزيسيون دو ريغار ديالو راه كاينه في لوتر سونس بارابور لا ميتريس ديالو. دونك اول حاجه كندير فكنغير له لا ديريكسيون. دونك كنختار ديريكسيون وكنغير la position من de droite à gauche كيولي عنده la position de gauche à droite. comme ça دابا راه كيولي لو ريغار ديالو كيكون عنده واحد لان سي تري امبورطون في لو ديالوغ ان يكون عندنا هذاك لو فاس ا فاس. دونك ها هما بالنسبه لينا ها لا بوزيسيون ديال كل واحد فيهم سي بيان. دونك غنرجع نخدم شويه على لا سين. دونك كيفاش نخدم على لا سين؟ دونك انا لا سين جبتها من لا بيبليوتيك اللي عندي في لابليكاسيون. مي هذا ما كيمنعش انني ممكن ندير فيها دي موديفيكاسيون. نعطي ليكزامبل. انا عندي هنا ان طابلو سي ما بروميير سيونس كنقدر نكتب ليها مثلا بريز دو كونتاكت اولا نكتب التاريخ اولا الماده اولا اللي بغيت. داكشي على حسب انا شنو بغيت. غير ليسونسيال اون دوا سافوار كومون. دونك هنا عندي لا سين ديالي كنختارها. غير الله يخليكم الحاجه اللي تردوا ليها البال منين تكونوا كتخدموا على سكراتش واللي غيكون عندكم الخدمه مثلا في بليزيور اوبجي. دونك ضروري ما تختار لوبجي اللي انت كتخدم عليه لان اي اكسيون انت كتقوم بها فكتكون على واحد لوبجي. نعطيكم غير اكزامبل. دابا انا في هاد لو سبرايت دي. دونك لاحظوا معايا انني عندي هنايا لي زوبجي اللي خاصين به لي فناتر اللي خاصين به. مني كنمشي لا سين جو كليك سور سين لاحظوا ان كيتغير لان لا سين ما عندهاش كوستيم. سين راه جوست اريير بلون اللي كيكون عندي. دونك مي باغ كونطخ لي بيرسون حنا قلنا ان راه عندهم دي كوستيم. دونك انا كنختار سين ابري اريير بلون. ها هو كيعطيني لاغيير بلون مع واحد ليديتور. واحد ليديتور اللي كنقدر ندير بيه دي موديفيكاسيون. شي حاجه ما عجبتنيش في لاسين وبغيت نمسحها بغيت نزيد شي حاجه مثلا انا غادي ناخذ زون دو تكست. دونك جو كليك سور تكست وكنكتب بريز دو كونتاكت. دونك جو كليك على ليكستيريور وكنحركها نحاول نحطها في لو طابلو في لومبلاسمون اللي خصها تكون فيه. وممكن نغير ليها لا كولور ديالها. ممكن نغير لا بوليس ديكريتور. après donc c'est bon. ما عندنا لافونتاج اللي كاين عندي اون باراليل اون فيو ديال هاد وسكون ابل ان ابيرسو ديال هاد لي شونجمون اللي حنا كنقوموا بهم. عندي عليهم نظره سور لو شون. دونك سي بون هادشي اللي بغيت صافي اوتوماتيكمون كنرجع لي بيرسوناج اللي عندي اللي هو اول واحد الا وهو افيري اللي هي لا ميتريس. دونك ممكن هنا الشيء اللي ممكن نقوم به
كيكونوا لي نوميناسيون ديالهم هما بارتيكولير سبيسيفيك. دونك علاش انايا مادام هنا عندي الامكانيه انني نغير لو نو فنغيرو. دونك هنا ندير لها باغ اكزومبل enseignante ou maîtresse. ونرجع لو بيرسوناج élève ونعطيه élève. كيف ما ممكن نعطيه ان برينون اللي بغيت على حسب. ليسونسيال يكون شي حاجه اللي هي سينيفيكاتيف بالنسبه ليا واللي غتساعدني في لو طرافاي ديالي. دونك هنا بالنسبه لا نوميناسيون سي بون. هنا دابا نرجعوا لو كود. دونك حنا شنو بغينا قلنا لا ميتريس غادي تقول ان بونجور لهاد ليليف وليليف غادي يرد عليها لو بونجور. دونك كيف ما تعرفنا الامس اننا اول حاجه كنقوموا بها مادام حنا غنديروا اون اكزيكسيون بلا ماشين، مادام حنا هذا البروغرام ديالنا غدار ليكزيكسيون ديالو بلا ماشين، فمحتاج ضروري لواحد ليفينمون، واحد الحدث اللي غنقوم به سوا بلا سوري سوا بلو كلافي. لي زيفينمون عندي هنا راهما عندي كثار. حنا اغلبيه كنخدموا يا اما بلو درابو يا اما بلي توش. دونك كنختار كون لو درابو est cliqué. Qu'est-ce qu'on va faire? Quand le drapeau est cliqué, la maîtresse doit dire bonjour. Donc, pour dire bonjour, alors pour dire bonjour ça sera une apparence. يعني واحد الشيء اللي غادي يكون باين في المظهر ديال هذاك لو بيرسوناج. donc je clique sur apparence, plusieurs apparences. donc l'apparence اللي بغيت انا هو la maîtresse غادي تقول bonjour وغادي تبقى واحد la durée. après il doit disparaître de l'écran لان خصها تخلي لي la durée باش ان حتى l'élève quand il va dire bonjour il doit apparaître sur l'écran. donc غنختار dire bonjour هي هادي. والélève حتى هو قلنا شنو غادي يدير، حتى هو اون باراليل غادي يدير dire bonjour. الوغ الحاجه اللي خصني ندير لكم في بالكم ان الا كان عندي واحد لو سكريبت مثلا واحد لو كود اللي بغيت ندير له البروغراماسيون pour plusieurs lutins ولا plusieurs personnages، الا كان هو لو ميم عندي الامكانيه ديال الملتيبليكاسيون ديالو ولا سكون ابل كوبيي. يعني كنكوبي لو ميم سكريبت وكنحطو لوتر بيرسوناج. نعاود قمت بها هي انني خديت ايفينمون ابري درت دير بونجور، كناخذ بحال هكا هاد لو سكريبت كوم يلي جو كليك en haut ou je tire sur élève. donc je répète, je clique et je tire sur élève. من بعد كنطلقوا ها هو كيرجع لبلاصتو بالنسبه للانسينيونت وكنعاود نختار اليف ونشوف شنو واقع عنده في لو كود ديالو. لاحظوا معايا حتى هو راه ولا عنده داك لو كود ديال بونجور. صافي دير الا كان عندكم واحد لو كود هذا مازال راه ان سامبل كود مي بارفوا كيكون ان كود اللي كي كومبلكس اللي فيه بزاف ديال لي انستركسيون اون ديزان ولا اون فانتين دانستركسيون واللي كيتعاودوا نفسهم pour un autre personnage كيكونوا غير quelques modifications ربما في la durée ربما في quelques ordres des instructions. donc هنا ملي كنكون في هذه الحاله ما كاينلاش نعاود لا ريبيتيسيون ولا لا redondance ديال لا تاش. donc نديرها pour un personnage ومن بعد ندير له كوبيي بهذه الطريقه. الطريقه كتكون اسهل سي تيغي اي خصك ضروري يبان لك ان هذاك لو بيرسوناج ولات عنده واحد لا ميز اون فالور. À cet instant, ça fait tu relâches, le script blasso qui donne une copie pour l'autre personnage. Donc, je reviens pour la maîtresse. Donc, le script diana, on dit laisser. Donc, je clique. Là, les deux personnages, ils ont dit bonjour à la fois. Logiquement, ما خصهاش يتقال على فوا. يعني لا ميتريس هي الاولى مثلا اللي غتقول لهذاك لو بيرسوناج بونجور خصو يرجع ليها هو بونجور. يعني هذا هو لو ديالوغ. ما يمكنش ان ديالوغ راه كيكون فيه واحد لوردر. دونك حنا لا ميتريس لو مومون اللي قالت بونجور شنو خصو يدير ليليف؟ il doit attendre
jusqu'à ce que la durée de bonjour de la maîtresse se termine. عاد يقدر هو يجاوبها. Donc, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut revenir au script de l'élève ونقلب على contrôle attendre ونديرها قبل من dire bonjour. وشحال خصها تكون عندي في هاد لا durée ديال attendre؟ نخلي une seconde نقص فيها نزيد. À votre avis? 3 secondes, non? Oui. شحال خصها تكون 3 secondes. Au minimum خصها تكون 2. Au minimum 2, on peut y avoir plus, mais au minimum 2. لأن هو la durée فاش قال bonjour وبقى 2 secondes, هذيك 2 secondes اللي هي بقات ما خصهاش تطلع لينا bonjour de l'élève. Donc هنا إلا خدينا au minimum 2, c'est 3 logique. غير هي غيبقى معطل شحال عاد غيقول لها bonjour. Donc هنا ملي كندير le drapeau, la maîtresse il a dit bonjour. Après, l'élève il va répondre au bonjour de la maîtresse. Donc comme ça كيولي هذاك لأن ضروري ما ندير attendre sinon غادي يجيوني la réponse غادي تكون en même temps. Donc là c'est pour un début. Après la maîtresse il va poser la question à l'élève, il va lui dire quel âge as-tu ou là comment tu t'appelles. Donc toujours je choisis dire ou كنغير le script ديالي, le texte plutôt. Donc, je vais dire comment tu t'appelles. Alors, في رأيكم كافية؟ ما كنحتاج شي حاجة أخرى خصني نزيدها؟ أنا غادي ندير ليكزيكسيون شوفوا واش غادي يوقع. Le moment اللي دار la réponse ديالو l'élève, parallèlement طلعت لنا comment tu t'appelles. علاش؟ لأن la maîtresse كان خاصها ضروري حتى هي تسناه. هذا هو لوغدغ أنا اللي كنتكلم. هذا هو لوغدغ اللي كنتكلم عليه لو مومون ملي كنفكر أنني إنه ندير واحد لو بروغرام افيك سكراتش. دونك هذا هو ما راه هو كلشي عاطيه ليا غير انا لو مومون اللي غادي نبغي نفكر ندير مثلا ان ديالوغ ولا ان جو ولا ديسان انيمي او اوتر خصني نفكر دائما في الوقت هو اللي اساسي هو اللي كيحكم لينا في هذاك لوردر avec bien sûr les costumes et ainsi de suite. Donc هنا la maîtresse le moment اللي هو سالا وقال لينا بونجور فخصها هي ضروري ما تسنى واحد 2 minutes عاد تقول له comment tu t'appelles. Donc à cet instant-ci on va faire commencer. Bonjour. Bonjour. Comment tu t'appelles? Donc il a رجعنا l'élève وبغى يدير لها la réponse. Qu'est-ce qu'il faut faire? Donc شنو غنديرو عند l'élève? دونك اول حاجه خصني ندير اتوندر لان خصو تا هو يتسناها حتى تكمل لا كيسيون ديالها وعاد يدير ابارونس دير بونجور. غادي نغير هما دائما عندهم باغ ديفو كيديروا بونجور. il va écrire je m'appelle par exemple Omar. J'exécute. Bonjour. Bonjour. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Omar. Donc, c'est un dialogue qui est simple. Il fait juste l'écrit. Donc, la question, l'écrit. La réponse, c'est l'écrit. Donc, nous la deuxième méthode. La deuxième méthode, on va dire le même script, on va dire une autre méthode. Donc, la deuxième méthode, il y a un مثلا غادي نديرو l'enregistrement ديال un son. L'enregistrement ديال un son. كنختار son. Jouer le son. Après كنمشي la fenêtre qui concerne le son
pour enregistrer un son. يعني انا بحال دابا اوليو باش غادي نكتبها ليه غادي نقولها له اورالمون. دونك اورالمون ما عنديش ان سون اللي في لا بيبليوتيك اللي فيه نسجل فيه داكشي اللي بغيت. دونك انا غادي ندير واحد لونجسترومون اللي غيكون لوكال. الوغ كيبان لكم واحد ليكرون نوار ياك؟ وي كتبان ليكرون نوار. وي دونك سي بون. دونك عطانا رجعنا لو سون حيت بارفوا مني لو سون ما كنخدموش مده طويله كيدير هاد لاكسيون كوم سا. دونك هنا لاحظوا معايا لو سون حتى هو نفس الشيء، حتى هو عنده واحد لو بوطون اللي اون فوا جو سورفول هاد لو بوطون كيعطيني لي بوسيبيليتي. من اونتر لي بوسيبيليتي كي اكزيست كاينه انريجستري. دونك جو كليك سور انريجستري et je demande l'enregistrement. Quel âge as-tu? Je réenregistre حيت انا بديت كنتكلم وهو لاحظوا معايا انا غادي ندير jouer. Je demande l'enregistrement. Quel âge as-tu? دونك انا غادي نغير لا بوزيسيون. هادشي كامل غندير له سوبريمي وغادي نخلي غير quel âge as-tu et je sauvegarde. Après كنرجع لو كود ديالي كنختار ريكوردين. لونغيسترومون اللي درت سميتو ريكوردين 1. Quel âge as-tu? هنا مالوغوزمون كاين ان بروبليم في لابليكاسيون اليوم درتها لي سي بور لا 3e فوا. je l'ai désinstallé 3 fois. دونك لا سين كتبان لكم خاويه واخا كيدار ليكزيكسيون. دونك سي لا ريزون بور لاكيل كانت قبيله مشكل في ليكرون نوار. دونك il se bloque. دونك ليسونسيال ان لو برينسيپ ديال هاد ديال لو ديالوغ هو فيه دو كاتيجوري. كاين سوا لو ديالوغ كيكون اورال كاريمون سوا ان ديالوغ اللي غادي يكون ايكري. دونك ليكري فكنستعملو لي بلوك دابارونس اي اورال عندي الحق نستعمل لو سون نسجل لو سون اللي بغيت. ممكن نسجلو حتى ايور في اون ابليكاسيون اللي كندير فيها لونغيسترومون ان انغيسترور ونجيب هذاك لو سون اللي بغيت. وكاينه اون تروازيام دي شوز اللي على حسب لا كونيكسيون عندي انني ندير هاد لابارونس دير كتكتب في ليكرون ونستعمل سكون ابل ان سبيكر. ان سبيكر كيقرا ليا داكشي اللي انا عاطي في دير داكشي اللي بغيت نقولو كيقراه ليا. هاد لو سبيكر من هنا نتعرفوا على هاد لوبسيون. يعني لاحظوا معايا ان هاد لي بلوك هادو هما دي بلوك بريديفيني ولكن ربما تقدر تكون عندي الحاجه اوتر بلوك. هادو كنسميوهم لي زيكستونسيون. كون جو كليك سور كيعطيوني دي زيكستونسيون. دي زيكستونسيون هما دي دوطخ بلوك اللي نقدر نحتاجهم في لا بروغراماسيون ديالي سورتو الناس اللي غادي يحاولوا يتعمقوا في هاد لابليكاسيون فكيحتاج بارفوا واحد لو بلوك كيضطر انه هو يبروغراميه راسو دو ا ا زد. دونك لا ريزون بور لاكيل اوفر لينا سكراتش 3 هاد لا بوسيبيليتي ديتيليزي اوتر بلوك اللي كاينين اللي عندي ليبر وكاينين اللي كيحتاجوا لا كونيكسيون. لاحظوا معايا مثلا ميوزيك ستيلو ديتيكسيون فيديو عاديين هادو ممكن ندير لهم لاجو سون اوكان بروبليم. دايوغ غنخدمو تو طالور افيك لو ستيلو. عندي هنا سينتيز فوكال هذا هو كيفي بارلي تي بروجي يعني اي حاجه انت كتبها في لو بروجي ديالك كيقراها لك. عندي ميم لا تراديكسيون كنقدر نختار انا مثلا واحد التكست كتب ويدير ليا ليه الترجمه ديالو. غير هذا
ولا اوتر بروجي كيحتاجوا لا كونيكسيون نيسيسيت افيك لو سيمبول اللي كينديك لا كونيكسيون والانترنت. دونك انا بالنسبه ليا غادي نديرها دونك لا كونيكسيون. دونك جو شوازي اوتوماتيكمون كيتزاد عندي هنا في لي بلوك اي بلوك اللي هو ملي كنخدم به كيتزاد عندي هنايا. لاحظوا معايا اشنو عندي برونونسي باغ ديفو ما دائما كيكتبوا بونجور مي عندي الحق نكتب اللي بغيت. شوازي لا فوا على حسب لا فوا اللي بغيت انا نخدم بها. شكون غادي يقول لي هذاك لو سبيك اي ميتر لا لونغ حتى لا لونغ اللي بغيت هذيك التور ديالي تكون بها على حسب اللي انا خدمت بها. اذا غناخذ مثلا هاد برونونسي بونجور وغنديرها هنا مع هاد دير بونجور سواء قبل ما سواء بعد منها ماشي مشكل لانه il va prononcer un compte comme il est. الا بغيت انا هاد دير بونجور تبان في ليكران نخليها ما بغيتهاش سي سامبل كنديتاشي اي بلوك ما بغيتوش يبقى عندي جو ديتاش كنديتاشي اللي تحت منه وكنحيدو هوايا بالطريقه اللي درنا البارح فكنديه اليسار فين كاينين لي بلوك ونرجع l'empilement ديال لي بلوك ديالي et j'active le drapeau. Bonjour. لاحظوا معايا ان كاين واحد لو سون هو اللي قرا ليا واحد لا فوا بلوتو وهي اللي قرات ليا بونجور. malheureusement هنا عندنا هاد لو بروبليم. انا جو في essayer de redémarrer l'application. غير ليسونسيال انا جو فولي فو مونطري هاد لو سبيكر الدور ديالو اشنا هو. بمعنى ان لو ديالوج ديالنا عندنا ثلاثه طرق باش نخدموا عليه. اما كنستعمل لابارونس باش كندير ان تكست écrit يعني لو ديالوج ديالي كيبان ليا كوم دي انفوبول بحال اللي كيكون عندنا في لي بون ديسيني اولا كيكون عندي اورال واورال فيه دو كاتيجوري. اما كنسجل الصوت ديالي باللو تكست اللي بغيت انا يدار عندي في لو ديالوج اما كنستعمل لوبسيون ولا لي بلوك دو سبيكر وكنعطيه انايا لو تكست اللي بغيتو يتقال وهو كيقولوا ليا وكنختار لي الصوت اللي بغيتو يخدم ليا وكنختار حتى اللغه اللي بغيت نخدم بها. الا كانت اللغه هي اللي بغيت نخدم بها باغ ديفو راه هي كتبقى. الا كان شي صوت اخر او لغه اخرى راه ممكن نعدلها. دونك هادو هما الطرق اللي عندي في لو ديالوج. وممكن ندير لو ديالوج بالعدد ديال الجمل اللي بغيت. يعني ما كاينش واحد العدد معين ندير ان ديالوج افيك اون بيرسون افيك دو بيرسون افيك 3 افيك 4 افيك لو نومبر كو جو فو وغير ندير لو كلاسمون ونخدم عليهم دون مانيير اللي كتكون بيان كونستركتيف. لان الا ما درتيش لا كونستركسيون ديال لو ديالوج ديالك كوم يل لو فو في لوردر راه دائما غيوقع عليكم هذاك لو شوفوشمون. دونك انا جو في فيرمي لابليكاسيون اي جو في ريفير لوفرتور ديالها pour voir هاد لو بروجي. راه عندي heureusement انني درت له l'enregistrement comme ça تشوفوا لي ديفيرونت ميثود اللي الوغ ملي كيكون عندي ديجا ان بروجي اللي كيكزيست دونك كيف ما تكلمت على هذا الامر البارح دونك كنختار فيشيي load from your computer. الوغ ريتما يعطينا لا مان بوغ اونتري او بروجي. الا عقلتوا على لا فاصون باش كان هاد لو ديالوج كاين اونتر هاد لي دو بيرسوناج. لي دو بيرسوناج كنا كنلاحظوا بيان سور كاين لو ديالوج راه كاين بيناتهم ولكن ما كتلاحظوش انهم تيلمون كانوا ستاتيك ما كانش ان شونجمون دو كوستيم فهادوك لي بيرسوناج بقاو كيف ما هما. يعني كيف ما كانت واقفه لا ميتريس كيف ما كان واقف ليليف بقاو هما سي سكي اي لوجيك. نورمالمون ضروري لا ميتريس ما دير واحد لو جيست او لا دير اون اكسيون او اوتر و ليليف حتى هو لا ميم شوز غريماس اون فونكسيون. يعني ما يمكنش ما احنا لان دايرين ان ديالوج اللي كونسيرن دي بيرسوناج دو تيب اتر هيومان دونك ضروري ما يكون عندي واحد لو موفمون امبوسيبل. Changement de costume, je pense. ضروري ما نحتاجو لو شونجمون دو كوستيم. الوغ دونك هنا غتلاحظوا معايا انا غنكبر لا سين وغادي نشوفوا اشنو واقع.
Comme ça, comme le processus, comment il a été. Donc, je vais cliquer sur le drapeau. Quel âge as-tu? J'ai 13 ans. Donc, là, c'est la fin des blocs اللي عندي. Alors, il a لاحظتوا أن كان واحد le mouvement, واحد la réaction de la part de chacun les intervenants اللي عندنا في le dialogue ديالنا. Alors, اشنو عندنا؟ كناخذوا le script ديال la maîtresse. أول حاجة بالنسبة لا ميتريس فخصني نتعرف شنو هما لي كوستيم ولا اي بيرسوناج ماشي غير لا ميتريس اي بيرسوناج بغيتو تخدموا عليه ضروري كيف قلت لكم البارح خصكم تعرفوا على لي كوستيم اللي عنده كوم سا عندها دو كوستيم جو بونس عندها دو كوستيم عندها كوستيم افيري ا اي بي ا اللي كدير به واحد الموفمون باللامان ديالها و بي اللي كتصنت ليك اللي دايره واحد لا بوزيسيون دو كيلكان كي طون تران دونتوندر الوغ هنا normalement في لو كود ديالي la maîtresse quand il va dire bonjour c'est bon عادي في هاد لا بوزيسيون مي مثلا غتبغي تتكلم مع هاد ليليف il vaut mieux انها غتستعمل واحد لاكسيون دو سا بار واحد لو موفمون اللي كتقول له comment tu t'appelles يعني سي لا ناتور ديال ليتر هيومان alors هنا اشنو كنديرو on va ajouter costume suivant, je pense. On va pas ajouter costume suivant dans toutes les situations. En fonction. إلا كان عندي أنا le costume حيت إلا درنا costume suivant غادي نقدر نبقى في هذاك le costume ونعاود نرجع للآخر اللهم نحدد ليه le nom ديالو pour que je serai tranquille أن داك le moment غادي يطلع لي داك le costume اللي بغيت. Alors هنا في les costumes في l'apparence عندي deux possibilités. Soit costume suivant, soit basculer sur le costume avec son nom exactement. Il est le costume suivant, automatiquement qu'il y a le suivant, sans penser. يعني نقدر انا نستعمل suivant وباقي في السكريبت ديالي محتاج انني نغير الكوستيم نعاود نرجع كنلقى واحد لانكويرونس في لي جيست ديال هذاك لو بيرسوناج. الوغ انا بور اتر ترانكيل كنختار باسكولي يعني جو باس à tel ou tel costume كنحدد لو نون ديالو كنتعرف عليه من لي كوستيم. هنايا راه عندي لي كوستيم ديالي هنا حيت ساطومب ان عندها غير دو كوستيم مي بالنسبه لو بيرسوناج انفون راه عنده بليزيور كوستيم. دونك هنا انا غنحدد باسكولي فير لو كوستيم. الوغ اوتوماتيكمون لو مومون اللي هي بغات تقول كومون تو تابيل il va changer son costume. لاحظوا معايا هانتوما في لو درابو bonjour lui a répondu bonjour après قالت له comment tu t'appelles en changeant le Quel âge as-tu? Et après j'ai 13 ans. Une fois il a terminé comment tu t'appelles, il a changé le costume. Il s'est revenu le costume B. Comme ça après il a prononcé comment ou quel âge as-tu. Donc, il y a la façon avec laquelle on construit le dialogue d'une manière qui est proche à la réalité. يعني خصني ضروري نخدم بلي كوستيم لان لي كوستيم هما اللي كيبينوا ليا لانيماسيون اي لو موفمون. كنرجعوا دابا ليليف. الا خدينا ليليف اول حاجه نمشيو نتعرفوا على لي كوستيم اللي عنده. لاحظوا معايا عنده 5 ديال لي كوستيم. كوستيم 1 2 3 عنده plusieurs positions. Il est en train de penser. Il a répondu, il n'est pas sûr, par exemple, est-ce que sa réponse est juste ou non. Il est sûr de ce qu'il est en train de dire, il est en train de rire. Là, c'est une position de quelqu'un qui est sérieux. Là, il est en train de présenter un travail ou autre. Donc, أنا خديتهم بهاد les explications comme ça, c'est إلا بغيت نستعملهم في واحد le dialogue ولا في واحد la situation, je vais exploiter هاد les positions. Donc, كنرجع le code. Donc, أول حاجة غادي ندير l'exécution ونشوف أشنو كيدير l'élève. Donc, il a dit bonjour, bonjour avec une manière timide. Après, il lui a dit je m'appelle. Après, il est en train de penser son âge, vu que l'âge, parfois, qu'il est la date de naissance d'Yalo, donc ce bref, la réponse.
et après donc هنا كيبقى لي الاختيار وقف لو بروغرام بغيت نرجعو الا انا متاكد من ان لو سكريبت ديالي ساليتو راه ممكن نعطيه هنا باسكولي فيغ واحد لو كوستيم اللي بغيتو صافي يبقى فيه فينال سينو الا كنت انا ما متاكدش ان لو سكريبت ديالي فاش من سيتوياسيون انايا نقدر نبقى عندي حاجه اخرى نقدر نزيدها فيه نقدر نزيد في لو ديالوج ديالي من الافضل لو كوستيم اللي بغيت يكون عليه لو بيرسوناج او ديبي نديروه هو الاولاني داكشي علاش درت انا هنايا باسكولي سور لو كوستيم دي سي يعني انا بغيتو من البدايه يكون عنده هذا هو لو كوستيم لاحظوا ان راه اخر كوستيم كان عليه هو هذا ولكن ملي كندير لو درابو اوتوماتيكمون كيتحول عندي لو كوستيم سي لانني انا بغيتو دائما يبدا بهذاك لو كوستيم سينو كون ما حددتوليش غادي يبقى لي في لا ديرنيير بوزيسيون اللي كانت عندي دونك هذا هو بالنسبه غروسو مودو لا فاسون افيك لاكيل اون بو رياليزي واحد لو ديالوج اللي ممكن ندير فيه دي زاميليوراسيون ممكن يعني هاد لو ميم بروجي نقدر نزيد فيه مثلا هاد l'élève il va quand il va terminer il va par exemple sortir soit de la classe ou la de la scène il va se disparaître وغادي يدخل عندي واحد un autre élève يعني لي سكريبت انا نقدر ندير العدد اللي بغيت في لا ميم يعني لا ميم زون اللي عندي دو ترافاي هنا انا كنحاول نعطيكم دي بروجي سامبل اللي بهم كتقدر تبدا ولكن ليليف اون فوا كتعطيه هاد لينيسياسيون فراه من بعد ممكن يكومبوزي لي بروجي كوم يل فو يعني راه عنده الامكانيه انه يخدم بليزيور بروجي على فوا سون اوكان بروبليم دونك لا في هاد الجانب vous n'aurez pas de problème avec les élèves soyez sûrs لان ديجا هما عندهم هاد لو سونس دو كرياتيفيتي غير تعطيه l'initiation l'infrastructure il ne va pas trouver de problème donc هذا من ناحيه ديال لو ديالوج le projet numéro 2 qu'on va voir aujourd'hui ou l'application numéro 2 اللي خصنا نعرفوا ان سكراتش مادام كيعطيني الامكانيه نخدم بلي بون ديسيني ندير دي زيستوار ندير دي جو و اوتر في وسط هاد لي جو فراه ضروري ما كنستعمل مثلا لو سيلو كنحتاج اني ندير لو سيلو كنحتاج اني مثلا الا بغيت ندير انا واحد ليستوار خاصه مثلا بليكول دونك ليكول راه لو بروف il ne va pas que parler avec l'élève oralement en utilisant هاد لي ميثود اللي درنا هنايا فمحتاج ان يدير له واحد لو تراساج سور ان طابلو غيدير له واحد ليكريتور او اوتر دو سيت ريزون كيوفر لينا سكراتش الامكانيه ديال استعمال سكون ابل لو سيلو هاد لي بلوك اللي خاصين بلو سيلو فكيوفرهم ليا انطلاقا من هاد ليكستونسيون سي با سو سون با دي بلوك اللي يوتيليزي فريكامون كنحتاجهم في واحد ان مومون دوني دونك داكشي علاش ما كنلقاوهمش في لي بلوك الناس اللي ربما غادي يخدموا بلا فيرسيون 2 فراه غيلقاوهم انكلو في لي بلوك ديالنا حيت اشنو دارت هاد لا فيرسيون 3 كاع لي بلوك اللي يوتيليزي فريكامون خلاتهم هنايا فيزيبل ولي بلوك اللي يوتيليزي غير سولون لو بوزوان اللي ما كيكونش ان بوزوان فريكون دونك حطاتهم في لي زيكستونسيون كوم سا ما كيكونش عندك لي ترو دو بلوك ما كيكونش واحد لا شارج دي بلوك الوغ في لي زونسيان فيرسيون كان مشكل في لي بلوك كان داكشي كثير وما كاينين دي بلوك اللي ما كتفرقش بيناتهم انت ندير هذا وانت ندير هذا باغ كونطخ ماتنون لو سيلو لو مومون اللي كنبغي نستعمل لو سيلو فكنلقاه سون اوكان بروبليم دونك كومون اون فا فير غادي نحاول نخدم معكم على واحد لا سين اللي فيها ان طابلو اللي بغينا نديرو فيها لو تراساج غنديرو شي حاجه سامبل باش نشوفو غير لو تراساج كومون سا سيفيكتو و ليكريتور كومون سا سيفيكتو on va faire ou on va tracer une figure simple اللي غتكون كاري واللي منها نقدروا نخلقوا une figure ce qu'on appelle étoile à branche يعني دوك لي زيتوال اللي كيكونوا فيهم لي برانش وغنحدوا عدد لي برانش اللي بغينا يعني انطلاقا من واحد لو كاري سامبل on peut créer on peut arriver à une figure, à une image qui est attrayante, pourquoi pas. Donc, on va dire la fermeture de le projet en ouvrant un nouveau projet. Alors, toujours, il a le même lutin. Donc, la première des choses,
j'annule ولا je supprime. هنا بالنسبة للاسين كيف ما شفنا في الامس اننا ممكن نقوموا بلامبورطاسيون ديال واحد لو سبرايت اللي جبناه في لو ديرني اكزامبل اللي خدمنا عليه. هنا دابا غادي نحاولوا نديروا لامبورطاسيون ديال واحد لاسين. انا بالنسبه لي سين اللي كاينين هنا مثلا داك الشكل اللي بغيت ما لقيتوش ديجا عندي انا دي برودكسيون دي زوتي اللي كنخدم بهم اللي ديجا اونغيستري في مون اورديناتور اللي جو بو تيليشارجي دو نت ولا كتكون انت مصوبهم من راسك ممكن تستعملهم. دونك انا غنختار هنا كنتحرك حتى كتبان لي importer un arrière-plan. Alors, je cherche dans mes productions عندي هنا un tableau là qui يقوم بلامبورطاسيون. دونك هنا اوتوماتيكمون راه داني l'arrière-plan اللي بغيت ندير فيه ليديتور ديماج عطاه ليا الا بغيت ندير دي موديفيكاسيون. دونك انا غادي نختار تكست et je vais écrire par exemple tracer une figure. C'est bon, donc بالنسبة لي أنا راه هذا هو le texte que je veux écrire. Après, je vais chercher un sprite. Donc أنا مادام بغيت ندير لو traçage فأوتوماتيكمون لو traçage باش يديروا un personnage فغيحتاج أنه يخدم بان كرايون ان ستيلو. دونك أنا لو لوتان اللي غنخدم به ما غناخدش بيرسوناج غناخد باش نعرفوا ان راه كاينه امكانيه استعمال مثلا ملي كنلقاو واحد الكاريكاتور ولا واحد لا فيديو كيكونوا فيها دي كاريكاتور اللي ما كيبان لي اوكان بيرسوناج كيبان لي غير واحد لو ستيلو اللي طون ولا واحد لا ماين اللي طون ديكريغ او اوتر. دونك هادو راه سو نو سون كو دي سبرايت اللي كيديروا ليا هادوك لي موفمون. دونك انا غنبدل يعني غنبدل لو سبرايت اون طون كانيمال ولا اتر هيومان. غنختار ان كرايون. Je choisis crayon وغنحاول نصغر له شويه لا طاي ديالو ديال مثلا 70 خليها نديرها غير 50 ميو حسب لو طابلو. وكنحاول نعطي واحد لو سكريبت اللي خصني نخدم به لهاد لو كرايون. دونك انا شنو بغيت ندير بغيت نتراسي اون بروميير ليو ان كاري. دونك لو كاري راه كيتكون ليا من 4 ديال الاضلاع اللي كتكون متساويه اللي كل ضلعين كيكونوا زاويه قائمه. بمعنى انني انا في لو تراساج ديالي فمحتاج انني ندير او ديبي ندير واحد لو تري يعني واحد لو سيغمون غادي نرسمو في هذيك لاطاي ديال هذاك لو سيغمون غادي يكونوا tous les segments اللي عندي في هذاك لو كاري ديالي. ça veut dire ان une fois الا عرفت كيفاش نرسم لو سيغمون نيميرو 1 مثلا اللي غيكون عندي اوريزونتال فواش غادي هذيك العمليه اللي قمت بها باش درت لو ديسان ديال لو سيغمون نيميرو 1 est-ce que ça va être répété. Donc je vais dire que oui. Pourquoi حيت هذاك لو كاري راه لي كوتي ديالو ils sont équitables يعني عندهم نفس المسافه. دونك ما غنحتاجش انني نعاود لوبيراسيون pour chaque côté. Donc une fois رسم لو سيغمون نيميرو 1 خصني نعرف غير كيفاش نرسمو par la suite راه je peux faire répéter pour le nombre ديال لي كوتي اللي عندي في لو كاري ديالي. alors العمليه الاساسيه في هذا لو تراساج هي نعرف كيفاش نرسم ان سيغمون en utilisant bien sûr un stylo. Alors qu'est-ce qu'on va faire? Tout d'abord ما عنديش لي بلوك دو ستيلو هنايا واخا غادي نديرو اون ريشيرش ها هي ديجا عندنا لا ليست كنقلبو راه ما كنلقاوش. دونك جو في كليكي سور اكستنسيون. ابري راه عندي هنا لو ديسان افيك فو سبرايت سو فورما ستيلو. دونك جو كليك
sur stylo ها هو كيعطيني كاع لي ديسپونيبيليتي اللي عندي في لو ستيلو. عندي ستيلو اون بوزيسيون ديكريتور، ريلفي لو ستيلو يعني ملي كنسالي نهز لو ستيلو باش بحال دابا مثلا كنت غادي ندير ان تيكست ايكريغ وكنكتب ان مو، خصني نخلي واحد ليسباس عاد نبدا لو مو كي سوي. دونك باش نخلي داك ليسباس جو دوا ريلفي لو ستيلو وعاد نعاود نرجع لو ستيلو اون بوزيسيون ديكريتور كوم سا باش تقدر تبان ليا داك ليسباس كي اكزيست اونتر لي مو. دونك داكشي علاش كنحتاجو واحد ريلفي لو ستيلو. عاد عندي لي كولور دو ستيلو، عندي la taille le trait ou l'écriture avec laquelle on va utiliser le stylo. Il y a plusieurs possibilités qui concernent soit les couleurs, soit la taille du trait ou la taille du stylo qu'on va utiliser. Alors, اللي كيهمني أنا في البداية دائما فكنختار un événement. Donc, je peux laisser toujours le même événement, pas de problème, ou je peux changer en utilisant Sprite ou en utilisant. Alors, donc, quand le drapeau est cliqué, qu'est-ce qu'il faut faire? أول حاجة غادي نديرها فهو خصني ناخذ هذاك لو ستيلو اون بوزيسيون ديكريتور باش نقدر يولي عندي هاد لو لوتان اللي أنا غادي نبروغراميه يولي يقدر يكتب، حيت لا ما عطيتوش هاد لو بلوك ولا هاد الانستركسيون فغادي يكون خاوي، غنعطيه لي زوطخ انستركسيون ولكن ما غاديش يدير لي داكشي اللي بغيت. وانا غادي ندير لكم هاد ليكزيكسيون وغادي تشوفوها، غادي نديرو سون ستيلو وغادي نديرو افيك ستيلو و فوز الي فوار لا ديفيرونس. علاش حنا محتاجين ان ستيلو؟ دونك انا خديت لو ستيلو اون بوزيسيون ديكريتور، شنو بغيت؟ بغيت نرسم واحد لو تري. دونك انا لو تري يعني هو سي اون تراجيكتوار يعني واحد المسار، يعني بحال مثلا البارح اللي خدينا لو شا ولا خدينا لا فواتور فهي تحركت في واحد لا بوزيسيون. دونك باش كنحركها في لو ميم شومان فعندي موفمون، دونك هذه راه حركه. باش هاد لو ستيلو هاد مثلا هاد لو كريون ولا لو ستيلو يتحرك كوم سا فراه كيدير واحد لو موفمون. هاد لو موفمون اللي كيدير سي سامبل سي لو موفمون افونسي. الا درت ان كليك لاحظوا معايا واحد لو تري صغير كيبان ليا راه رسمو لو ستيلو. دونك هنا سي سامبل هاد افونسي نكبرها شويه. دونك مادام كيبان لي لو تري صغير غنديرها مثلا ا 60 با اي جو ريفي. دونك لاحظوا معايا قداش لو تري اللي ترسم. دونك لو تري ترسم لا ديستانس اللي هي لوجيك. دونك هنا دابا بالنسبه لينا تعرفنا على كيفاش نقدروا نرسموا لو تري. دونك كيبقى كيرسم حتى كيكمل ليكرون من بعد كيعاود يرجع. الوغ من بعد ما رسم ليا لو تري اوريزونتال شنو خصو يدير باش يرسم ليا لو تري فيرتيكال؟ لان قلنا ان عندي واحد لو سيغمون كيدار عنده واحد لانترسيكسيون مع ان اوتر سيغمون اللي كيكونوا ليا واحد الزاويه قائمه. شنو خصو يوقع؟ خصني هاد لو ستيلو يدير واحد تورني اللي خصها تكون ب 90 درجه باش يقدر يولي في اون اوتر بوزيسيون اللي يقدر يرسم ليا فيرتيكالمون. دونك سي سامبل كنمشي للموفمون كنختار تورني سوا ا دروات سوا ا غوش ماشي مشكل وكنختار لونغل اكزاكتومون كومبيان. دونك سي 90 degrés. دونك هنا اوتوماتيكمون اشنو كيدير؟ كيرسم وكيغير لا بوزيسيون ديالو. يعني il est maintenant prêt à tracer un autre trait vertical. غير هو المشكل اللي كاين هنا اننا واخا نبقى نكرر غادي يديرها ليا خصني نعاود نكرر باش يقدر يرسم ليا لو كاري. يعني اشنو كيدير؟ كي افونسي وكيدير واحد تورني باش يعاود ليا la même chose. Il répète la même chose. Donc, au lieu de garder les deux blocs comme ça, on نبقى à chaque fois نمشي للكومونسي. اشنو غادي ندير؟ كنختار كونترول ريبيتي وكندخل ليها هاد لي دو بلوك. Et je répète combien de fois? 3 fois. 4 fois. La 4 fois. حيت la première, il est inclus في هاد le nombre des. Donc 4.
Oui, 4. دونك هنا كندير لو درابو. دونك لاحظوا معايا راه il fait le traçage mais rapidement. دونك شنو خاصنا باش يبان لنا انه كيدير اكزاكتومون هاد لو تراساج؟ فخصني ندير واحد اتوندر، واحد لا دوري صغيره غير 0.2 3 باش يبدا يبان ليا داك لو تراساج. الحاجه اللي خصها دير لي في هاد لو بروغرام باش ما يكون ديجا حتى لاغيير بلان اللي كنخدموا عليه والانترفاس اللي كنخدموا عليها تكون بيان ستركتوري بيان امبيلي. سي كو انني مني غنبغي ندير واحد باغ اكزومبل واحد لا سين اللي عندي فيها هاد لو تراساج، راه ما خصش يبقى عندي كاع لو برويون اللي انا خدمت عليه. برومييرمون. دوزيامون مني نبغي ندير تراسي il doit tracer à zéro. ما يبقاش يدير لي لو تراساج في لا ميم بوزيسيون اللي انا فيها. راه لاحظوا مني هو كيكرر هو هادوك لي تري كيبداو يبانوا ايبي، يعني راه هاد لو نومبر دو فوا كو جي اكزيكوتي راه كيرسم ان كاري سور ان كاري سور ان كاري. داكشي علاش ولا عندي لو تري كيبان لي ايبي. دونك الا رجعنا لو ستيلو parmi les caractéristiques اللي كيعطيني ولا لي انستركسيون اللي كيعطيني، فعندي الحق ان ندير effacer لو ستيلو او ديبي. effacer tout يعني بحال هذا بروس عندي في لو طابلو ديالي اللي كتمسح ليا. دونك لا جو كليك. لاحظوا معايا دابا ما بقاش عندي دوك لي تري اللي كنت كنرسم فيهم، اللي كنت كندير بهم لي زيسي، وكيترسم لي ا زيرو ان نوفو كاري. ا زيرو كيدار. دونك لا سي بور لو تراساج دان كاري سامبل. هاد لو كاري بغيتو يدير ليا واحد نرسم به واحد الشكل اللي هو سكون ابيل دي زيتوال. دونك ايتوال، الشكل ديال ايتوال بواحد لو نومبر دو برانش. لو نومبر دو برانش هو اللي كيتحدد ليا على حسب لو نومبر ديال لي كاري اللي انا غادي نرسم. دو تيل فاسون ان مثلا انا بغيت نرسم واحد ليطوال اللي كيكونوا عندها 9 ديال لي برونش. لي برونش هما دوك لي بارتي اللي كيكون عندهم لا تيت ديالهم بحال ان تريونغل اللي كاين في هذيك ليطوال ديالي. دونك كومون فير؟ دونك انا بغيت عندي يكونوا عندي فيها 9 ديال لي برونش. سا فو دير ان هاد لو كاري خصو يترسم منه 18 لواحد، لان 9 كيبانوا ليا في لي برونش و9 اخرين كيكونوا على الانتيريور باش pour remplir هذيك ليطوال. الوغ الا بغينا نديروا هاد العمليه فكنعرفوا ان الدائره شحال فيها من درجه؟ فيها 360، يعني ملي كدور كامله فيها 360 درجه ياك. انا خصني نتحرك بواحد الزاويه، لان الا بغيت نرسم دابا انا الا بغيت نعاود نرجع نرسم ان اوتر كاري فكنرسمو فوق منه، غنعاود نرسمو فوق منه، نديكالي واحد شويه على هاد لو كاري pour tracer un nouveau qui est le même عنده les mêmes conditions ونبقى نعاود ندير له la répétition ديال هاد l'action jusqu'à arriver à tracer واحد le style واحد la figure comme je veux. donc انا شنو غادي ندير؟ donc j'ajoute لهاد لو سكريبت واحد لو موفمون اللي هو tourner واحد 20 دوغري، يعني غديكالي واحد شويه لو تراساج ديالك بواحد 20 دوغري وغتعاود لي نفس الشيء. صافي دير خصني واحد ان اوتر كونترول اللي كيجمع ليا هاد لي سكريبت كاملين. غتعاودوا ليا واحد لو نومبر دو فوا. لو نومبر دو فوا انا كي درت ليها الكالكول مادام ديكالا ليا ب 20 درجه وانا بغيتو يرسموا ليا، لان ليطوال او النجمه فهي الشكل الاصلي الشكل دائري، الا دوك لي بين اللي خارجين هما اللي كيغيروا لها الشكل. فعندي 360 درجه هي الزاويه اللي كتخص الدائره، كنقسمها على درجه اللي بغيت نديكالي بها، شحال بغيتو يتحرك ليا باش يدير ليا هادوك لي تريونغل اللي كيكونوا عندي في ليطوال، وكيعطيني العدد المرات. دونك الا درت 360 على 20 كتعطيني 18. دونك اون فا فوار. دونك لاحظوا انه كيرسم كيديكالي كيعاود يرسم، كيرسم كيديكالي
كيعاود يرسم وهو غادي حتى كيعطيني حتى كيكمل لو نومبر دو فوا اللي عاطيه انا في لا ريبيتيسيون. دونك اون فوا il termine il s'arrête. كيبقى ليا انا الاختيار العدد ديال المرات اللي كيناسب الشكل اللي انا بغيت نقوم به. وهنا هاد العمليه كيف ما قمنا بها بكاري ممكن نقوم بها باي شكل هندسي. كيبقى لك انك تتحكم غير في الزوايا اللي انت بغيتي ترسم وشحال تكون في كل زاويه انت بغيتي تقوم بها. دونك هنا راه ممكن اننا نعرفوا ان بالسكراتش راه ممكن نرسموا اشكال هندسيه بالشكل اللي بغينا وبالطريقه اللي بغينا. دونك هذه هي الطريقه اللي ممكن نتعرفوا عليها على الاستعمال ديال لو ستيلو و l'exploitation ديال هاد l'utilisation. Donc c'est le fait de tracer des figures de différents types على حسب le besoin اللي عندنا. alors هنا ممكن نقوموا بواحد الاضافه الا وهي باغ اكزومبل هاد لو ستيلو اللي حنا كنخدموا به ناخدو واحد لو شونجمون دو كولور فيه mettre la couleur à 50%. هاد mettre la couleur à 50% اشنو كتعني؟ انا عندي واحد لا كولور انيسيال اللي خدامه به مثلا هو لو بلو. ابري مني كنوصل لهنا وكنبغي نعاود لا ريبيتيسيون ديال هاد لو بروغرام فكنزيد عليه واحد 50. يعني هنا كيتغير في لو سيستيم ديال لي كولور اللي كي سون بري ديفيني فكتغير له لو ديغرادي ديالو اولا كتغير لا كولور انيسيال ديالو اون ميلونجون بليزيور كولور بري ديفيني. باغ اكزومبل انا جو في ايسيي دو كومونسي. لاحظوا معايا لا كولور راه ما بقاتش لا بروميير فوا تبدلات اي كوم سا كيعاود نفسو بها لانه كيبقى في لا ريبيتيسيون ديال لو ميم emplacement ou la même couleur. Alors, فين خصني نحط هاد mettre la couleur à votre avis? Je l'ai fait exprès de la positionner là-bas, mais فين خصني نحطها؟ باش تبان ليا la multitude de couleurs. باش غير deux couleurs, la première couleur اللي هي كانت initiale ou la couleur اللي تبدلت في la première fois. Après le stylo en position d'écriture. Le stylo en position d'écriture. Donc, هنا راه كنغير إلا درتها mettre في la position d'écriture. غدير لي غير une seule fois. لحظة أنت بقى نفسها. Donc, je vais essayer de changer sa position. Et je vais essayer pour savoir juste la différence. Il y a un mettre et il y a un ajouter. Donc, je dois la mettre à l'intérieur. Il y a une nouvelle couleur. Donc, j'essaie maintenant. Et on va voir. Donc, toujours mettre la couleur. Mettre et ajouter. Mettre la couleur, ça fait une fois quand il y a la couleur initiale, il a changé la couleur avec cette couleur, ça fait c'est bon. Donc, il y a la même couleur qu'il utilise. Alors, de cette raison, je vais essayer d'annuler mettre la couleur et je choisis ajouter 10 à la couleur. On va voir شنو غادي يوقع. لاحظوا معايا دابا شنو واقع. يعني ولا عندي un changement de couleur par trait. Et à la fin, qui est la figure qui est bien décorée. الحاجة اللي خصنا نردو ليها البال منين نكون كندير ان تراساج وغنعرف راسي غندير اون ريبيتيسيون. راه لاحظوا معايا ان فيما كندير le fait de redemander avec le drapeau يعني recliquer sur le drapeau راه حاول ما كيرسمش ليا toujours في la même position.
دونك هنا باش نوضح هذا الامر منين نكمل لو طرافاي ديالي اوتوماتيكمون اشنو خصو يوقع خصني نغير لا بوزيسيون ديال او لا لينيسياليزاسيون خصني دائما نرد هذاك لو لوتان ديالي لواحد لا بوزيسيون تبقى عنده دائما هذيك هي الاصليه والاصليه كتكون ما كاينش ما احسن انها تكون في لو سونتر لاننا هنا هاد ليكرون ديالنا فراه داير على شكل معلم اللي منظم اللي عنده الصفر صفر كاحداثيه اللي ديال الاصل وعنده محور افاصيل وعنده محور اراتيب دونك انا كنختار موفمون وغنختار aller à يعني x va égal à quoi et y va égal à quoi donc كناخذها كنحطها هي الاولى وكنغير x 0 كنغير y 0 et je commence نعاود بلا ما يكمل راه كيعاود من لا ميم بوزيسيون لان دائما صافي انا حددت له لا بوزيسيون ديالو دونك انا غنتسنى تيكمل pour vous montrer une autre chose وكيبقى ليا الاختيار حتى في لا دوري يعني ممكن انني نسرعو اكثر دونك هنا الا درتها بهاد لا دوري فكيعطيني لا بوسيبيليتي دو تراسي بلو رابيدمون ميم الا بان لي فيها انها تحيد كاع pour donner واحد لالور ديال هذاك لو تراساج بلوز اترايون لاحظوا مني كنحيدها كاع كاريمون شوفوا لو كرايون كومون يلي دونك كيف ما قمنا باجوتي c'est-à-dire changer la couleur de chaque trait ou de chaque segment اللي حنا خدمنا به حتى هذاك لو ستيلو حتى هاد لو لوتان عندنا الامكانيه اننا نغيروا لي كولور ديالو pour rendre هاد لو travail ديالي plus embelli donc كنرجع les apparences ديال لو لوتان لاحظوا معايا عندي mettre la taille وعندي ajouter 25 à l'effet de couleur دونك مني وانا كنتحرك ممكن هنا غادي نختار ليها لومبلاسمون اللي بغيت ما عنديش مشكل وشوفوا معايا لا كولور كي دون دونك هو كيرسم هو كيغير لي كولور ديالو كيبقى لي شيء اخر اللي بغيتكم تعرفوا عليه هو ان هاد لو لوتان لان مثلا ملي كيكونوا دي كاريكاتور بحال هكا غادي ترسم شي واحد لو ديسان او اوتر دونك راه هذاك لو لوتان اللي غنستعمل ممكن ندير له يعني واحد لاكسيون دو لو كاشي لو مونطري لو مومون ديال لو travail une fois je termine à tracer avec je le cache donc c'est simple عندي هنا واحد دو بلوك montrer et cacher donc مني نكمل هنا كنختار كاشي يعني كوم سا حتى تكمل حتى ترسم حتى تسالي وغادي نحيدك هادي لو فيت دو لو كاشي انا بغيتو يبقى يبان ليا لو مومون ديال لو تراساج حيت ملي كندير كاشي ça veut dire j'utilise هاد لو لوتان mais sans le voir sur écran on peut le faire les situations كان ممكن ندير دي شونجمون sans يعني on trouve ça souvent في التلفزيون كيكون شي واحد مثلا كيكتب على ليكرون كنشوفوه في التلفزيون ولا كنشوفوه في شي استوار ولا شي فيديو ولكن راه ما كيبان لنا aucune personne لا aucun personnage دونك هنا ممكن نديرها بهاد لا ميثود كوم انني ممكن يبان au cours de l'exécution de toutes les instructions حتى كنسالي il doit se cacher دونك شنو كندير في الديبي ديال لو سكريبت ديالي j'ajoute montrer donc une fois نبغي نبدا je clique sur le drapeau le personnage il est là une fois on termine les exécutions il est caché je refais donc là c'est la méthode qu'on peut c'est-à-dire utiliser si on veut soit cacher soit montrer un lutin donc là هذا هو بالنسبه لنا هذه الطريقه اللي
نتعرفوا بها على l'utilisation ديال لو ستيلو، على لو فيت دو تراسي دي زوبجي دي فيغور اللي كيكونوا سامبل واللي منهم كنقدروا نخرجوا دوطخ فيغور سولون لو بوزوان. وكيبقى هنايا راه جانب الابداع، كيبقى لكل واحد الامكانيه انه يبدع فيه. ليسونسيال نعرف غير لي انستركسيون دو باز اللي غنخدم عليهم، اي ابري راه جو بو مافونسي سولون لو بوزوان ديالي و سولون لا كيوريوزيتي اللي كتكون عندي. دونك هذا من هذه الناحيه في هذا لو بروجي. كيبقى لينا اننا نتعرفوا فقط على واحد الجانب اخر، غناخذوا بواحد الطريقه جد مبسطه باش نقدروا نتعرفوا عليه اكثر، الا وهو الحساب. دونك سكراتش فراه كيمكنني كيف ما حنايا في العمليه ديالنا التعليميه التعلميه خصوصا بالنسبه للاطفال في الابتدائي، فراه كنعلموهم الكتابه والقراءه والحساب. دونك حتى الحساب كيوفروا لنا سكراتش دون مانيير كي انتيليجونت، سوا ديزون كنطلب منه كنكون واحد لانتراكتيفيتي في لا دوموند ديال لا ريبونس، سوا ديزون هو كيختار ليا، يعني بحال نقدر نصاوب بسكراتش واحد لو جو اللي كيكون éducatif ludique مثلا ديال لا table de multiplication، ديال le fait de montrer aux élèves comment apprendre à calculer. surtout pour la table de multiplication فكنقدروا نصاوبوها بسكراتش بطرق متعدده. انا بالنسبه لي غنوضح لكم غير عمليه الحساب كيف كتكون، وممكن ان كل واحد فيكم يوظفها على حسب المستوى اللي عنده، على حسب الامكانيات تاع التلاميذ ديالو. اذا هنا غنعاودوا ناخذوا ان نوفو بروجي. Donc, je sauvegarde pour vous garder les scripts. Alors هنا غادي نحاول نختار دي زاريير بلان اللي ممكن ناخذوا منهم اون انسبيراسيون سورتو pour les élèves، تكون شي حاجه اللي attrayante. Je vais essayer de voir en tout. Par exemple, je choisis cet arrière-plan. غنحيد هاد لو لوتان وغنستعمل واحد لو لوتان بحال les astronautes. Donc, je prends celui-là. Il y a plusieurs costumes. Donc, nous avons le script qui est نصاوبو دابا. غادي يكون c'est simple. Je demande, donc avec une question, par exemple, un jeu ludique, éducatif, اللي كتكون فيه la question qui est posée avec, par exemple, des nombres. غادي نقول مثلا لليف ديالي الا عطيتك 10 وزدتي عليها 5 شحال غادي تعطيك. مني الا انا في القسم مثلا كتبت لهم في السبوره 10 زائد 5، التلميذ اللي غادي يجاوبني وعطاني كتساوي 15، فاشنو كنقول ليه؟ واش بالنسبه لي انا نعطيها دون اوتر مانيير، عندي الاجابه 15 وعندي تلميذ اخر مثلا غادي يقول لي 14 او 13 او 12 على حسب اشنو ممكن يعطيني كاجابه. اذا واش
رد الفعل ديالي للتلميذ اللي غادي يعطيني 15 هو نفس رد الفعل ديالي اللي غيعطيني التلميذ اللي غيقول لي مثلا 14. الجمع او المجموع ديال العددين 10 و5 فهو 15، ولا عطاني تلميذ اخر 14 واش غيكون عندي نفس رد الفعل. طبيعة الحال لا. طبيعه الحال. اذا هنا حتى لابليكاسيون غادي يكون عندها نفس الشيء. اذا هنا في هذه الحاله ملي كندير واحد لا كيسيون جو دوموند ا ليليف دو كونتي ولا دو كالكولي واحد لوبيراسيون كيل كو سوا لوبيراسيون اديسيون سوستراكسيون ولا على حسب انا اللي غادي نحدد ليه لوبيراسيون. دونك خصني نحط راسي في توت لي سيتوياسيون اللي هما او نومبر دو 2 سوا ديزون غيعطيني اون بون ريبونس ولا اون فوس ريبونس. الا عطاني اون بون ريبونس خصها تكون عندي واحد لا رياكسيون باغ اكزومبل انا سولون ما مانيير دو بارلي ولا لا مانيير يوتيليزي بور c'est-à-dire encourager les élèves, nous très bien, excellent et ainsi de suite. Oui, pour l'élève qui va me donner une réponse qui reste erronée, soi-disant, faites attention, ou là, comment tu as fait pour calculer, ou là, il faut refaire l'opération, vous avez commis une erreur ou autre. Donc, l'essentiel, c'est l'application qui تدير نفس الشيء. وهادشي راه كنلاحظوه في بليزيور ابليكاسيون اللي كاينين اللي ديال لي جو وسهله راه ممكن نستعمل بها نفس الشيء. دونك خصني البروغرام ديالي ياخذ كاع الاحتمالات قدامه. الاحتمال الاول هو ان يعطيني التلميذ لا بون ريبونس، والاحتمال الثاني هو يعطيني اون فوس ريبونس. هذه من هذه الجهه. الجهه الثانيه ان لابليكاسيون مادام كتطلب من التلميذ انه تعطيه واحد دو نومبر وتقول ليه دير بهم واحد العمليه، هو ما كيعطيها لا لي نومبر ما كيوريها كيفاش كتحسب، وفقط كتكتب ليه في ليكرون 10 15 كيحسبها هو في دماغه وكيعطيها لا ريبونس واحد لا زون دو تكست، وهي ديك الساعه كدير لا رياكسيون ديالها. صافي دير ان البروغرام ديالي خصو يتوفر على كاع هاد لي انستركسيون كلهم، بما فيهم الاعداد اللي خصني نعطي للتلميذ باش يحسب، بما فيهم العمليه اللي غادي نقوم بها، وبما فيها النتيجه كيفاش غنتحكم فيها. الا كانت صحيحه اش غادي نقول ليه، ولا كانت خطا اش غادي نقول ليه. دونك هذا هو لو بروسيسوس اللي خصني نحط قدامي. يعني خصني نعتبر راسي انني وكانني انا غادي ندير هذه العمليه يدويا، وهذوك المراحل جد مدققه. اول شيء مثلا انا في القسم وبغيت نتعرف قسم عندي، بغيت نتعرف عليهم باقيين مثلا غير عمليه الجمع عاديه، نعرف على المستوى ديالهم بالنسبه للرياضيات، كنطرح l'opération في لو تابلو. دونك لو فيت دو دوني دي نومبر بحال هكايا الياتوار صافي راه ما كيجيوش من فراغ. كل واحد فينا عنده واحد لا ميموار اللي كيدير ليها لا كونسلطاسيون بور فير سورتير واحد لو ريزولتا دو لا بار دو سا بوش، يعني من لا لونغ ديالو، يعني كيمشي لو سيرفو ديالو كيفكر وكيبحث في لا ميموار انترن وكتعطي واحد لا ريبونس. هذيك لا ريبونس مثلا غادي يكونوا هما دوك لي نومبر. صافي عندنا واحد لا بواط انترن بحال واحد لو طابلو فيه دي غري، وكل كاز كنوضعوا فيها لي دوني ديالنا. دونك حنا هكا كنخدموا، هكا كيخدم الانسان. يعني راه ماشي غادي الا غير تجيت وتكلمت وقلت اي حاجه وانا ما فكرتش فيها وانا ما بحثتش في لا ميموار، راه كيف ما نقدر نقول ليه 10 زائد 15 نقول ليه حتى ا بلس بي. يعني داكشي اللي جاني على فمي وقلتو sans penser, sans chercher في la mémoire, راه ça reflète داكشي اللي باغي نخدم عليه. دونك سي لا ميم شوز. حتى لا ماشين حتى هي كيتخدم واحد لو سيرفو ديالها اللي سكون ابيل هذاك لو بروسيسور اللي كيكونسلتي اون ميموار انترن اللي عندنا حنا كنسميوها لا ميموار طومبورير ولا سكو فو كونيسي باغ لا رام، اللي كيكونوا فيها دي لونغيسترمون ديال لي دوني اللي بغى يخدم عليهم. وهاد لو تيب دو دوني اللي كنخدموا عليهم كنسميوهم في لونغاج انفورماتيك باغ لي فاريابل. هاد لي فاريابل كيكونوا دي كاز ميموار، دي كاز واحد لا ميموار، وكل وحده كنحطوا فيها لي دوني ديالنا اللي بغينا نخدموا بهم. اذا حنا في هاد لو بروغرام باش نقدروا نعطيو للتلميذ فيما يدير ليكزيكسيون نعطيوه اعداد بطريقه عشوائيه دون مانيير الياتوار، فضروري ما نديروا لا كرياسيون ديال سكون ابيل دي فاريابل ولا دي كاز ميموار. هادوك لي كاز ميموار هما اللي غادي يمكنوا لو بروغرام من انه يعطي كل مره
à chaque exécution l'élève واحد دو نومبر اللي كيدير هو ليهم لو كالكول مانيويلمون يعني كالكول اللي كيكون دو لا بار دو لومان وكيعطي لا ريبونس ديك الساعه لا ماشين كدير لو تريتمون دو لا ريبونس ديالو سي سي جوست سي بون سي سي با جوست شنو غادي يوقع دونك انا غنعرفكم على هاد لي فاريابل وعلى الطريقه ديال الانشاء ديالهم سكراتش راه هي جد مبسطه غير انا بغيت نحاول نوصلكم او نقربكم من لا نوسيون دو لا فاريابل سي اون نوسيون اللي عندها بزاف الابعاد في لو دومين انفورماتيك غير على الاقل تفهموا علاش حنا غنستعملوها حيت لا ماشين حتى هي كتحتاج لواحد لا ميموار اللي خصها دير لها الكونسلطاسيون باش تقدر تعطي ليوتيليزاتور لي دوني اللي غيخدم عليهم. الوغ بالنسبه ليا هنا توجور انا كناخذ ايفينمون غنختار هاد المره كون لا توش باغ اكزومبل اسباسي بريسي يعني ملي غندير اسباس غادي يوقع لي لو سكو اي فا اريفي في ليكران. ابري كنختار راه عندي هنا لاحظوا معايا اننا واحد دي بلوك باقي ما استعملناهمش. لو بلوك اوبيراتور الا دخلنا لهاد لو بلوك كنلقاو فيه كو لي زوبيراسيون صافي هي باش نقوم بعين وعندي حسابيه بالمقارنه الى غير ذلك وعندي سكون ابيل لي فاريابل. دونك هاد لي فاريابل كنتمكن من العمل بهم انطلاقا من هاد لي بلوك. عندي لا بوسيبيليتي دو لا كرياسيون ديال اون فاريابل اون فوا كندير كريي في لا ميموار كتكريا واحد لاكاز اللي اي دوني عطيتها لها كتخبى فيها. اون فوا كنكمل من هذاك لو بروغرام ديالي وكنسالي منه صافي ديك لاكاز راه اوتوماتيكمون لو كونتوني ديالها يسيفاس وهذا هو اللي كيوقع في لا رام في لي زورديناتور ديالنا في لي تيليفون ديالنا اي انسي دو سويت. C'est une mémoire اللي temporaire l'information فيها il s'efface automatiquement une fois on termine le travail avec ou là مشات لينا le courant électrique ou autre. Alors هنا غادي نختار créer une variable نسميها ضروري خصها واحد الاسم باش كتبقى تعرف به حيت الاسم ديالها هو اللي غنستعملو tout au long ديال لو سكريبت ديالنا. دونك مثلا غنسميها NB1 كيخيرني واش بغيت نخدم بها غير على هاد سبرايت ولا بليزيور. انا نخليها باغ ديفو انا غنخدمها غير في واحد مي الا كنت بغيتها تخدم في واحد راه كنحدد الا بغيتها تخدم ليا في كاع لي سبرايت اللي غنخدم في لو بروغرام ديالي كندير بور تو لي سبرايت. اوكي هي كدار ليها لا كرياسيون ولاحظوا معايا فين كتحط لي في لاسين ديالي وعندها باغ ديفو واخده ان زيرو. كندير اون دوزيام فاريابل علاش لان هذا البروغرام ديالنا حنا اللي غنصاوبو فكيدير ليا لا سوم ديال دو نومبر NB1 et NB2. Donc je crée la deuxième variable NB2. اوكي لاحظوا معايا هي تزادت عندي في ليكرون. بغيتو ما يبانوش ليا في ليكرون ممكن ندير ديكوشي لا فاريابل ولكن انا محتاجهم باش يبانوا بالنسبه للترافاي ديالنا. دونك جو ليس لي دو فاريابل ونبدا نعطي. خصني دابا انا بالنسبه ليا ك بروميير دي شوز ان هاد لي فاريابل اللي انا درت لهم لا كرياسيون خصهم تكونوا فيهم ارقام باش مني نطلب عمليه ديال الحساب نعرفوا علاش من غادي يدار. ما غنديرهاش هذوك لي زيرو ما يبقاوش عندي غير لي زيرو. خصني في هذيك لابواط اللي فيها NB1 ولا بواط الثاني اللي فيها NB2 غادي نحط بحال كندير ان تيراج او سور. خصني نحط يديا وسط هذيك لابواط نخرج واحد الرقم. دونك خصني نعطيها الامكانيه باش انها تختار من الارقام اللي بغيت انايا. اذا اشنو كندير كناخذ متر وهاد ما فاريابل كنغيرها وكندير لا فاريابل اللي اختاريت لي هي NB1 وهاد زيرو. الا كنت انا بغيت واحد لا فاريابل يكون فيها واحد لو نومبر فيكس كنحدد هنايا لو نومبر اللي بغيت واحد غيدير لي العمليه الحسابيه ديما غتبقى تكرر ليا نفس الشيء. دونك انا غنحدد العدد. بغيت يكون عندي كيف ما قلت لكم واحد الطريقه عشوائيه وهذا هو اللي كنلقاو في لي جو لوديك فكيعطيني مره 10 زائد 5 مره 9 زائد 6 كيبقى يختار بطريقه عشوائيه يعني كيدير تيراج والصوغ اللي جا كيعطيهم لك ونسع لك انك دير العمليه الجمع وتقول لي النتيجه سواء صحيحه او خاطئه. اذا هنا بدل ما مادام انا ما باغيش ان نومبر فيكس
دونك كنختار في لي زوبيراسيون سكون ابيل لي نومبر الياتوار. اش غنقول ليه؟ غنقول ليه في هاد البلاصه هنا اشنو غادي دير؟ غادي تاخد ديك لاكاز ميموار اللي حنا كريينا الان بي وغادي تعطيني، كنفضل اننا نبداو من صفر زيرو، غادي تعطيني دو زيرو ا 10. يعني منين حطيت ديا وسط هذيك لاكاز نقدر نجبد 1 2 3 4 5 6 حتى 9 اونتر 0 اي 10. دونك هذه كنديرها الان بي 1 وكنكرر نفس الشيء الان بي 2. الوغ الا كنت غنكرر نفس لو بلوك عندي واحد الطريقه اللي هي جد مبسطه. كندير لو كليك افيك لو بوطون دروا على لو بلوك، كندير دوبليكي، راه كيعاود ليا نفس البلوك بنفس المحتوى ديالو، حيت انا ما عليا الا نغير ان بي 2. دونك شنو درنا دابا؟ خدينا لاكاز ميموار ديال الرقم الاول اللي هو ان بي 1 ودرنا لاكاز ميموار ديال ان بي 2. كل واحد فيهم عطيناه اختيار عشوائي من 0 حتى ل 10، كل مره يختار على حسب اشنو خرج ليه. دونك هذا اول شيء قمنا به مزيان. دابا خاصني نسول ليوتيليزاتور، غادي نسول ليوتيليزاتور، غادي نقول ليه جو دوموند ا ليوتيليزاتور، لان دابا صافي حددت الارقام، خصني دابا نحدد غير العمليه الحسابيه والطريقه كيفاش غندير ليها، وخصني ندير واحد الحوار بيني وبين المستعمل. دونك الحوار اللي غادي ندير كنستعمل دوموندي، يعني جو دوا دوموندي ا ليوتيليزاتور. عندي واحد دوموندي، جو في بروندر دوموندي، وهنا غنكتب ليه مثلا كيلي لا سوم دو ان بي 1 اي ان بي 2. ما يمكنليش نقول ليه شنو هو ان بي 1 وشنو هو ان بي 2 لاننا غنخدم بطريقه اللي هو غيختار ليا الارقام. دونك انا غير كنقول ليه لا سوم، حيت هو ملي غادي يقلب في ليكرون كيبان له ان بي 1 شحال كيساوي و ان بي 2 ها لا فالور ديالو. دونك انا قلت له هاد لا كيسيون، هاد دوموندي معاها ريبونس، يعني انا درت لك لا دوموند وكنتسنى من عندك لا ريبونس. وحنا شنو قلنا؟ ان لا ريبونس كيتوقف عليها لا رياكسيون دو لا ماشين. سي لا ريبونس اي جوست دونك لا ماشين غتعطيني واحد لا رياكسيون، سي لا ريبونس اي فوس دونك غتعطيني واحد اون اوتر رياكسيون. الوغ العمليه اللي كنقوم بها من بعد هي انني كنكونترولي لا ريبونس، حيت لا ريبونس دوا être كونترولي. باش غنجي وغادي نعطيها؟ دونك جو كليك سور كونترول et je choisis si et sinon. Donc هنا عندي واحد si quoi? Si la réponse est juste. Si la réponse est juste. Donc si la réponse est juste خصني ندير لها عمليه حسابيه. شنو هي هاد العمليه الحسابيه؟ هي انني خصني لا ريبونس تكون جوست، هي هادي هي ايغال. الا كنت انا عطيتك 9 زائد 0 فلا ريبونس خصها تكون 9. الا كانت جوست اشنو غادي ندير؟ دونك غناخد هاد لو بلوك نديرو هنا ونمشي لغيبونس، نمشي للكابتور ونهز هاد ريبونس ونحطها وسط منه وكنقول ليه سي ريبونس اي جوست. وما عاطيني باغ ديفو 50، انا ما محتاج 50. انا شنو محتاج؟ انا محتاج يحسب ليا ان بي 1 بلس ان بي 2. هي هنا هادي هي لا ريبونس جوست. سي ان بي 1 بلس ان بي 2 اي جوست بارابور هاد لا ريبونس هي اللي كتعطى دو لا بار دو ليوتيليزاتور، يعني ليوتيليزاتور هو اللي غادي يعطي لا ريبونس. دونك لا ماشين خصها تحسب ان بي 1 بلس ان بي 2. دونك كنمشي توجور لي زوبيراسيون وكنختار هاد لو بلوك ديال لاديسيون كنوضعو هنا، وكل واحد فيهم من هاد لي زوبيروند اللي عندي في لوبيراسيون ديالي خصني نعطيه فاريابل. نعطيه ام بي 1 ونعطيه ام بي 2. دونك هنا الا بغينا نقراو هاد لو بلوك اشنو كيقول؟ كيقول لنا هاد لو بلوك ان لا ماشين غتحسب ان بي 1 بلس ان بي 2 وغادي تقارنها
مع لا ريبونس دو ليوتيليزاتور، لان هاد لو بلوك دوموندي راه ما كيدوش المرحله المواليه، كيبقى واقف. شي الله يجعل ما هاد لو سكريبت ديالي تكون فيه حتى 30 كود، حتى 30 بلوك. الا ما عطيتيش انت ليوتيليزاتور لا ريبونس ديالك ما عمرو ما يدوز. راه داير بحال مثلا لو كود بين. الكود بين راه سي اون دوموند دو لا بار دو لا ماشين. واش الا ما عطيناها، واش الا عطينا الكود بين مثلا خطا كنوقفو، كيبقى موقفني هذيك، حيت هو لا فاصون باش تبروغراما. الا ما عطيتوش كاع ما جاوبتش، واش كندوز للمرحله المواليه؟ امبوسيبل. يعني كتبقى لا ماشين ديالي راه ني با اوبيراسيونيل، لانني ما دزتش من المرحله الاولى اللي خصها ندوز، ما دزتش من لا دوموند ديال لا ماشين. دونك نفس الشيء هنا. هنا السؤال كيبقى مطروح، كيلي لا سوم دو ان بي 1 اي ان بي 2. انا اللي جاوبت فراه هي لا ريبونس، كياخذ لا ماشين كتاخذ لا ريبونس ديالي. علاش غتقارنها؟ غتقارنها مع العددين، غتقوم هي بعمليه الجمع. حيت لما قامتش لا ماشين بعمليه الجمع ما يمكنش تعرف واش لا ريبونس ديالي اللي جوست او نو. دونك ملي غتقوم بعمليه الجمع كانت لا ريبونس صحيحه، il va par exemple dire هنا بلا dire très bien. si la réponse est fausse ممكن يدير très bien، ممكن مثلا نقدروا ندير اون سوبوز نغير له لو كوستيم ديالو. عندي هنا دوك الطرق اللي استعملنا في لو ديالوج ممكن نستعملهم هنا. ممكن نقولها لي اورالمون بصوتي انا، ممكن ندير سبيكر ونكتب فيه باغ اكزومبل اشنو بغيت نقول. كيف ما ممكن نغير لو كوستيم ديالي، يعني هذاك البيرسوناج اللي دايرينه هنايا اللي حنا مبروغرامينو حتى هو يتبدل ليه الشكل ديالو، يعني راه لا ريبونس راهي ني با جوست. دونك ممكن ندير له باسكولي فيغ، sinon basculer vers le costume suivant. وكنرجع لي كوستيم ونشوف اشنا هو الكوستيم اللي غيناسب هاد لا سيتوياسيون. دونك هنا شوفوا لي كوستيم باغ اكزومبل. هاد لو كوستيم يعني بحال كيقول لي ديزولي. هنا راه ممكن هذا نديروه. لاحظوا معايا لي كوستيم. ممكن هاد لو كوستيم نستعملو لو مومون اللي كي مو دوموند دو فير لو كالكول، ممكن نديروه. يعني هنا عندي بزاف الامكانيات. كيف ما ممكن هنا لا ديسباريسيون ديال كاع لي زورغان اللي انديك، يعني بحال كنعطي لو دو ديالي كوم سا راك لا ريبونس الي كاريمون فوس. دونك انا غنختار هاد سي سي، كنرجع لو كود وكندير باسكولي فيغ سي. وممكن هنا قبل لا دوموند ندير ديك باسكولي فيغ le costume اللي كي عندي فيه واحد le stylo ولا le crayon. donc c'est E. donc je reviens vers le code وكنعطي E. وهنا غادي ندير l'exécution en plein écran. quelle est la somme de NB1 et NB2. لاحظوا راه ما غادي يغير حتى شي حاجه، غيبقى هكاك حتى يبقى كيتسناني انا. عادي ممكن يدير لو شونجمون ديالو. دونك كيقول لي ان بي 1 سي 4 ان بي 2 سي 9. انا غنعطي لا بون ريبونس سي 13. ها هو لاحظوا كتب لي تري بيان. غنعاود ها هو لاحظوا معايا ان بي 1 و ان بي 2 غيرهم، لان ما كيستعملش لي ميم نومبر. راه مشى لديك الكاز ميموار اللي حنا درنا لا ديفينيسيون، والطريقه باش درنا لا ديفينيسيون بدي نومبر الياتوار عاود خدا دوطخ نومبر. قال لي لا سوم دو ان بي 1 بلس ان بي 2 شحال دابا؟ 3 بلس 0 سا دون 0 3. انا غندير مثلا 0. لاحظوا معايا ها هو غير لو كوستيم ديالو وحولوا لو شوا اللي درت انا سي فو. Donc, هذا هو la façon avec laquelle on peut programmer des jeux ludiques éducatifs. اللي ندير فيهم les opérations de base، ندير فيهم la table de multiplication، نقدر ندير فيه la conjugaison، نقدر ندير فيه اللي بغيت. بمعنى راه حنا بالنسبه لنا هنا ضيق الوقت راه كنحاولوا نختاروا شي حاجه اللي هي قصيره ومبسطه، ولكن نتوما لكم الاختيار انكم يا اما نتوما تشعبوا في هذا الشيء تستعملوه، لما لا تخرجوا به دي زيكزيكوتابل، لان كاينين دي زابليكاسيون اللي كيحولوا. راه سولات الاستاذه البارح وقلتها ليها كيحول لي هاد لو فيشي ديالي الاكزيكوتابل اللي نقدر نخدم به في لا كلاس ديالي بوكوا با. كيف ما هاد الشرح المبسط للوليدات اللي كيتوفر عندهم الاليات اللي كتساعدهم في المنزل، راه ممكن يتشعبوا فيه ويقوموا بانتاج
موارد اللي تستحق تشجيع فيما بعد. دونك كيكون هذا هو لو ديرني بروجي اللي غادي نشوفه بالنسبه لا سيونس دوجوردي، اللي حاولت انني اكثر ما يمكن نشمل كاع لي بلوك دو باز اللي تقدروا تخدموا بهم واللي يساعدوكم في لو طرافاي ديالكم. جو سي بيان كو سي با فاسيل بالنسبه لكيلكان كي نا جامي يوتيليزي ولا ميم سي لي بيرسون كي زون ديجا يوتيليزي، ملي كتكون ما كتكونش واحد لا كونتينيتي راه ضروري ما كتكون لانفورماسيون مره كاينه مره ما كايناش، مي avec la persévérance avec l'enthousiasme وداك الطموح اللي يكون عندك باش انك دير شي حاجه احسن، فراه بشويه بشويه كتعلم اكثر. ليسونسيال ان تكون عندي اون باز اون انيسياسيون كنعرف شنو معنى هذا الشيء اللي كنخدم به، و ابري راه بوفي افوار يعني اون كونتينيتي كيف ما بغيتو نتوما. ولكم جزيل الشكر سعه الصدر ديالكم بالنسبه لهذا الجانب. نمروا للجانب اللي هو تقني بالنسبه لينا حنا، الا وهو ملي كنقوم بواحد الورشه ضروري ما خصني نقوم بالمسك ديالها عبر منظومه مسار اللي كتوفر لنا واحد الاليه اللي ولات حاليا، كانت في السنوات الفارطه فقط كتكون عند بعض الاساتذه فقط المستفيدين او المؤطرين في هذه التكوينات، حاليا ولات عند الجميع. يعني اي واحد ولات عنده، راه لاحظتوا كنتو فتحتوا الكونت ديالكم مسار فكتلقاو واحد الفضاء اللي سميتو فضاء تيس. هذا فضاء تيس كيمكننا من مسك الورشات اللي كنقوموا بالاعداد ديالها، يا اما فيما قبل يا اما من بعد الورشه ممكن نقوم بالاعداد ديالها، اللي كنسجل فيها عدد المستفيدين، كنسجل فيها الورشه اللي قمت بها، نوعيه الورشه، الحدث اللي قمت به. ما عندناش غير سكراتش، ما عندناش غير هاد لا سيمين ديال افريكا كود ويك، عندنا لي فورماسيون ديال موس، عندنا دوطخ فورماسيون ديال لا روبوتيك اون فونكسيون يا بليزيور، يعني ا شاك فوا كيتزادوا دي فورماسيون في لو كوتي تكنولوجيك. الوغ هنا غادي نمر مباشره نحاول نقوم بتسجيل هاد لو بروجي باش يبقى عندي باش نرسلو لكم ان شاء الله. بالنسبه للشق اللي خاص بحصه الامس، راني قمت بالارسال الفيديو ديالو فيما يخص الناس اللي كيتوفروا على الكونت التعليم ديالهم والمود باس، فراه عندهم الامكانيه انهم يولجوا لهذيك القناه اللي تكلمت لكم عليها الامس اللي هي قناه ستريم. بالنسبه للناس اللي داخلين معنا دابا غير ديزانفيتي وعندهم باقي عندهم مشكل ديال الكونت ديالهم، رانا واضعه واحد في الحساب ديالي واحد درايف، واحد لو دوسيي خصصته لهاد الفورماسيون سكراتش 2020 اللي غنجمع فيه كل شيء. هذا بالنسبه غيبقى للجميع اللي بغى يدخل ليه. حطيت فيه كاع لي هادو لي زيكزيكوتابل، كاع لي لوجيسيال ديال سكراتش كلهم درت لهم تيليشارجمون ووضعتهم فيه. حطيت فيها لي بروجي وغنحط فيها حتى لي فيديو ديال هاد لي سيونس ديالنا. اي وقت احتاجيتي انك ترجع ليهم راه كتلقاهم في هذاك الرابط اللي غادي نرسل لكم ان شاء الله. دونك دابا غادي نقوم غير فقط بالانجسترومون وغادي ناخذ واحد المتصفح. اذا هنا عندنا مسار كندخلوا ليه بنفس الطريقه. اذا كما نلاحظ هنا عندنا هاد لي روبريك اللي عندنا ادغوات راه فيهم فضاء تيس. كنختار فضاء تيس، اعداد ورشه تدريب. هنا كيف تكلمت لكم على الحدث كنحدد نوع الحدث، راه هو كيعطيني جميع الاحداث اللي كاينين. راه لاحظوا قلت لكم راه كاينين بليزيور تيب دو فورماسيون، دونك راه كل مره كتزاد نوع من انواع لي فورماسيون اللي كاينين. افريكا كود ويك اي فورماسيون اثرتيها استاذ اللي كيكون هو المؤطر ديالها لواحد مجموعه من المستفيدين. وهنا غنشوفوا ان المستفيدين راه ماشي بالضروره يكونوا غير التلاميذ، راه ممكن يكونوا حتى الاساتذه. فكنختار الحدث. بالنسبه لينا هنا بالنسبه لافريكا كود ويك كاين عندي نوعين، كاينه او 1 و او 2. بالنسبه ل او 1 فهي اللي كتخصنا حنا دابا. او 2 بالنسبه للناس اللي كانوا مشاركين في افريكا كود تشالنج، هذه كانت في شهر اكتوبر، خاصه بواحد الفئه اللي كانت على ما اظن الاغلبيه كانوا شاركوا فيها الاعدادي. فبالنسبه لنا حنا حاليا فكيخصنا E1 هي افريكا كود ويك 2020 6e édition. اذا هنا كنقوم بالبحث. البحث بالنسبه للناس اللي سبق لهم قاموا
مسك اي ورشه، غير باش نفرق لكم بين بحث، لان البحث بالنسبه لك انت اول مره ما غتلقى لا شيء. دونك انا بالنسبه لي سبق لي انني قمت بمسك ورشه، فهي عندي هنا. بالنسبه لكم نتوما هاد البحث راه ما غتكون عندكم ليفيكاسيتي ديالها ولا ليتوليتي ديالها حتى تقوموا بادراج ورشه ومجموعه من الورشات. دابا غادي نختاروا اضافه، ان عندي باش نتعرف على كيفيه اعداد الورشه. اذا هنا كيمررني الورشه، نوع الحدث افريكا كود ويك، الورشه مثلا نقدر نحدد الاسم ديالها، باغ اكزومبل انيسياسيون، ولا نقدر ندير انيسياسيون على بروغراماسيون سكراتش. وصف الورشه نقدر نحدد مثلا فيها اسم القسم باش نكون انا تانا بالنسبه لي عارف اكزاكتومون هاد الورشه درتها مع اي قسم. مثلا غادي ندير انا بالنسبه لي غادي ندير بروفي دي زونسينيون. كنحدد التاريخ. هنا اعداد الورشه راه ممكن يكون قبلي، ممكن نقوم باعداد الورشه ومن بعد عاد نكمل ليها الاشياء فقط المستفيدين. يعني ممكن نحدد التاريخ، مثلا انا غنخلي التاريخ ديال اليوم. المؤسسه راه هنا لو ما كتختار كتكون المؤسسه الاصل ديالك، راه من بعد كتعطيك الاسم ديالها. هنا في حاله ما الا مثلا تطلب منك انك تقوم بهاد العمليه في مؤسسه اخرى، مثلا اون سوبوز بحال دابا مثلا انا نقدر نقوم بها في مؤسسه اخرى، فكنحدد اسم المؤسسه اللي قمت بهاد الورشه فيها. ومن بعد راه كيتعطاو المعلومات الخاصه بك، مادام انت داخل بلو كونت ديالك راه انت الاسم ديالك كتكون هو منظم الورشه، ورقم بطاقه الى غير ذلك راه كيكونوا ديالك. راه لاحظ ان ما كيعطينيش لا مين بور لي شونجي، لان ديجا عندي هادو في لو كونت ديالي. وهاد المعلومات راه هما اللي كنت وضحت لكم في الحصه الاولى اللي درنا تجريبيه، اللي كنملؤوهم في الملف الشخصي باش كيبقاو عندنا دائما الوقت اللي احتاجيناهم. كاينه هنا انشاء مجموعه تيمز لهذه الورشه. في حاله ما الا بغيتي الورشه ديالك الناس اللي غادي يكونوا مستفيدين منها تنشا واحد المجموعه بحال اللي درنا حنايا في تيمز، ممكن انك تكوشي انشاء مجموعه في تيمز، فراه كيدير لك مباشره هذاك العدد ديال الناس اللي انت قمتي بالاضافه ديالهم، كيهزهم وكيدير لك بهم لا كرياسيون ديال واحد ليكيب في تيمز بلا ما تقوم انت بالكرياسيون ولاجو كيف ما كنت وضحت لكم في الحصه التجريبيه الاولى. دونك هنا ممكن كنقوموا بانشاء الا بغينا، ما بغينا صافي كنخليوها ديكوشي وكنقوم بحفظ. اغلاق. وهنا اون فوا كنقوم بحفظ كيمررني للمرحله المواليه، الا وهي تحديد المستفيد، اللي كيكون عندي نوعين. بالنسبه لنا حنا مثلا كاساتذه اللي قمنا بهذه التكوينات مثلا، فانا بالنسبه ليا كنحدد الاساتذه، لان المستفيدين كانوا هما المؤطرين اللي غادي يكونوا فيما بعد، اللي غادي يضاعفوا هذا التكوين للتلاميذ ديالهم او لا اطر تربويه. الا كانوا الاطر التربويه مثلا لا تطلب منك انك زملاء ديالك اللي كاينين معاك واحد جوج ولا ثلاثه معاك بغاو دير ليهم واحد الشرح مبسط، غتشرح ليهم لابليكاسيون او اوتر، فراه انت راك مطالب انك يعني مادام عمل قمتي به غادي تقوم بالتسجيل ديالو هنا في هاد لا روبريك. دونك هنا كتحدد فقط نيميرو دو سوم ديال الاستاذ وكدير اضافه. اون فوا كدير اضافه راه كيتزاد. مثلا انا نقدر نختار اي استاذ عندي هنا عنده مثلا نيميرو دو سوم ديالو، مباشره ملي كندير اضافه تمت العمليه بنجاح، بمعنى راه تعرف على الاستاذه عذار فاطمه الزهراء، لانها راه كاينه عندنا هنايا حيت كاينه في لاباز دو دوني ديال مسار. اي استاذ عندي خطات مثلا نقدر نعطي هذا نيميرو دو سوم اللي كاين غيالمون مولاه، لان هذا الشخص راه ما كانش عندي في التكوين، داكشي اللي كنحتاجو لو نون لو برينون ورقم التاجير، فكندير له سوبريمي. دونك هذا في حاله ما الا كان عندي انا التكوين خاص المستفيدين ديالو مؤطرين. الا كان التكوين المستفيدين منه اللي هما تلاميذ، في هذه الحاله كنمر لاكاز اللي خاصه بالتلاميذ. هنا راه المؤسسه كتكون مباشره راها معطيه المؤسسه اللي انت كتعمل فيها. هنا بالنسبه لنا حنا هذا نوع التعليم هذا خاصه بنا حنا بالنسبه للثانوي او للاعدادي. بالنسبه لكم نتوما يا راه كيكون واضح المستويات فقط اللي كيكون عندكم.
يعني يا اما الاول الثاني او الثالث، كتختار القسم ديالك هنايا المستوى اللي عندك. والسلك راه بالنسبه للسلك الثانوي راه كتكون مكتوبه عندكم الابتدائي. والقسم ملي كتختار راه مثلا الا غنختار مستوى اون سوبوز انا مثلا عندي جذور علميه، كنختار جذع علمي، ها هو كيعطيني الاقسام الجذور العلميه اللي عندي كامله. بالنسبه لك انت مثلا كاستاذ عندك مثلا الثانيه ابتدائي فيها واحد الفوج، يعني هنا داك فوج اول وفوج ثاني. الا كنتي مثلا كتدرسهم بجوج فراه كيطلعوا لك الافواج بجوج. ومباشره كتقوم مثلا هنا عدد غير محدد. في هذا العدد غير محدد فخصك ضروري ما تسولج ليه باش كتحدد التلاميذ اللي غادي يستافدوا من هذا التكوين. دونك مثلا انا عندي هاد التلاميذ كاملين، القسم كامل كنت نتاكد منه انه كاين، او لا ما اختاريتش نقوم بالورش بالنسبه للتلاميذ كاملين، فكندير الكل. مثلا في ديك الحصه كان عندي تلميذ او تلميذين ولا تلميذه على حسب هما اللي كانوا متغيبين، فانا ما حيت الى ما ناقش شي واحد غنبقى ما نبقاش ندير كلشي ان باغ ان. الا كان العدد الاجمالي مثلا عندي 30، حنا لي جروب دابا كنخدموا بهم عندي مثلا 20 وما كاينينش غير جوج، فانا غادي نكون مكوشي على كل شيء وغادي نديكوشي فقط. مثلا انا عندي هاد التلميذ ما كانش غادي نحيدو، هاد التلميذ حتى هي ما كاينش غنحيدو. ماشي نبقى نكوشي واحد بواحد 18 ديال لي كوش وانا عندي في وسط دوك ال 20 غير دو لي زابسون. دونك جو كوش تو الموند اي جو ديكوش دوك لي دو زابسون. دونك هذه لا فاصون باش كنديروا لاجو. كنقوم مثلا بالاضافه. هنا كيقوموا مثلا هنا كيقول لي ان ها هما هاد التلاميذ كاملين اللي انت قمتي بالاضافه ديالهم ها همايا، اللائحه ديالهم كاملين. وهنا عندي امكانيه ديال سوبريمي، حتى الا كنت هذاك التلميذ مثلا راه ما كانش، راه ممكن كان راه كندير له كان واحد التلميذ وانا ما لقيتوش في اللائحه راه كندير له اضافه. دونك هنا كيبقى عندي الاختيار، يعني ماشي بالضروره انني لا شي واحد نسيتو غنعاود العمليه من الصفر، لا كنقوم بالاضافه ديالو. او لا تلميذ ضفتو هو ما كاينش غادي نقوم فقط بالمسح ديالو من المجموعه اللي عندي. دونك هذه هي الطريقه بالنسبه لاضافه المستفيدين. كيبقى لنا العمليه الثالثه الا وهي المرفقات. المرفقات عندي ثلاثه الانواع ديال المرفقات. عندي لافيش دو بريزونس، هذه فيما قبل كنا كتعطينا واحد لافيش كنديروا فيها الاسماء تاع التلاميذ وكان بالمعلومات الخاصه بهم، مثلا البريد الالكتروني ونحدد الجنس ديالهم الى غير ذلك. كنا كنصوروها ولا كنديروها نيميريك وكنحولوها فورما ايماج او بي دي اف وكنرسلوها هنايا. حاليا اللي ولا عندنا الامكانيه ديالو اننا نقوموا به، فهاد العدد ديال التلاميذ او لا الاساتذه اللي قمتي بالتأطير ديالهم فراه ممكن تقوم بطباعه ورقه الحضور. اولا كتبقى عندك انت نسخه اللي الا كنت تحتاج دير تقرير بهذا العمل اللي قمتي به فكتجوانيها لهذاك التقرير ديالك اللي كتقدموا للمدير. فمثلا انا هنا غادي نحطو غير في لو بيرو enregistrer. دونك هنا كنتظروا جوست لو شارجمون ديالها هو كيدير لنا مباشره لوفيرتور. وراه غنلاحظوا ان المعلومات اللي غيعطينا فهما المعلومات اللي كنا فيما قبل كيتكتبوا في واحد لا ليست دون مانيير اللي كي مانuscrite. هي كتعطيني المعلومات بصفه عامه اللي كتخصك انت كاستاذ المؤسسه الى غير ذلك. ومن بعد ها هما اللائحه يعني مثلا التلاميذ ها هما بالمؤسسه لو سكس ديالهم ماسكولين وفيمينا لاج اي انسي دو سويت. دونك هنا كتعطينا هاد المعلومات. دونك هاد لافيش فكنحافظ عليها
لانني هي اللي ممكن نقوم بالاضافه ديالها هنايا، لان بالنسبه لي الفيش دو بريزونس هي موجوده. دونك غادي ندير اضافه، كندير لها دائما طباعه. باش كندير الطباعه هي معناها هي كندير لها شارجمون عندي وكنبحث عليها. دونك انا حطيتها في البيرو. دونك نتوما الا ما كتلقاوش فمباشره غتلقاوها في تيليشارجمون. هي دي فيش دو بريزونس، اوفغير، كنطلب استيراد البيانات. هنا راه مني كيكون مشكل راه كتعطيه ليا، دونك كنقوم بالحذف اضافه مره اخرى. كيكون غير مشكل ديال لا كونيكسيون ما خداتش وقتها باش نقوموا بالاستيراد ديالها. دونك غنكرروا العمليه، ننتظروا واحد شويه نكرروها، نشرح لكم لي زوطخ زيتاب اون اتوندون باش نديروا هذه العمليه. الوغ عندنا فوتو، فممكن ناخذ مجموعه من الصور، سواء البريزونطاسيون ديالي اللي غندير بالداتا شو لو مومون اللي كنت كندير لا بريزونطاسيون، اولا افيك يعني حيت لي زيليف بالنسبه لنا ما غاديش نديروا لهم تطبيق، يعني هكا صور عاديه ديال النشاط ديالك اللي كتقوم به، حتى هي كترسلها هنايا فورما ايماج. وهنا بالنسبه للفورما بي دي اف، الا كان هذاك مثلا دوك الصور بغيتي ديرهم فورما بي دي اف ممكن ترسلهم من هنايا. مثلا هذوك المشاريع اللي قمتي بهم كتقدر دير لهم دي زامبريمي كرون بحال اللي قمت به معكم، وانا غنديرها لكم غنجمعهم لكم فورما بي دي اف تقدر ترسلهم. يعني الا كان مشروع ديال شي تلميذ جابوا لك وبغيتي ترسل المضمون ديالو ديروا فورما بي دي اف. كيبقى هاد لا تروازيام روبريك فهي خاصه بدوك الاعمال اللي انت غادي تقوم بهم. الا بغيتي ترسلهم فكديرهم فورما بي دي اف. هنا كنقوموا بالاستيراد. دونك هنا راه كاين دائما مشكل، لان اصلا الانترنت النيفو ديالها لو ديبي ديالها طايح اليوم. دونك دائما راه كنعرفوا ان مسار كيكون فيه هذا المشكل. في الاصل نورمالمون الى العمليه كملت عاديه وما كيكونش اشكال. دونك انا غنحاول نكررها مره اخرى. فراه مباشره هاد لو فيشي راه فكي ملي كنقوموا بالاستيراد ديالو فكيظهر في هذه اللائحه هنا فين كيظهر. دونك هنا للاسف ما كتكملش العمليه، ولكن انا غير باش نوضح لكم انا راه كيظهر هنا. انا غنوضح لكم ورشه اخرى اللي انا سبق ليا قمت بالاعداد ديالها، وغادي تشوفوا المرفقات فين كيتوضعوا بالنسبه لافيش دو بريزونس. دونك هذا الشيء هو اللي كيخص هذه العمليه ديالنا، بمعنى اننا بالنسبه للفضاء تيس فكنحتاجوا الى اعداد الورشه. كنحدد اسم الورشه، التاريخ ديالها، النوع ديال الورشه، على حسب كل واحد فينا كيحدد هذه المعلومات ديال اسم الورشه والنوع ديالها كيف ما بغى. ضروري في البدايه الورشه ضروري ما نحدد نوع الحدث والحدث نفسه، واش افريكا كود ويك او 1 ولا او 2. دونك حنا دائما كما قلت لكم حنا او 1. من بعد هذه المعلومات راها كتبقى كل واحد على حسب الورشه ديالو. كنحدد المستفيدين، الا كانوا اساتذه فكنعطي جوست لو نيميرو دو سوم وكندير اضافه. الا كانوا تلاميذ فكنختار الاسم، كنختار المستوى، كنختار القسم. فهاد غير محدد هنا كتكون كندخل القسم ديالي. الا كانت الاغلبيه فيه حاضره فكنختار كلشي توت لا كلاس وكان اليميني جوست هادوك اللي ما كانوش حاضرين بطريقتين، اما كنديكوشي اما حتى كنقوم بالاضافه ديالهم كاملين. عاد كنقوم بالافاسي اللي كانت عندنا هنا قبيله سي سوبريمي ليليف اللي مثلا ما كانش عندي في هذيك الحصه. دونك هذه هي الطريقه اللي كنقوم بها بالنسبه للمستفيد. بالنسبه للمرفقات فالمرفقات قلنا عندنا نوع اللي خاص عندي لا فيش دو بريزونس اللي كنتمكن من انني فقط نقوم بالطباعه ديال ورقه الحضور، فهي كتسجل عندي في الحاسوب ديالي وكنقوم بالاستيراد ديالها هنا وبالاضافه ديالها. دونك هذه بالنسبه لا فيش دو بريزونس راه اللي اوبليغاتوار ضروري خصني نرسلها. وبالنسبه لي فوتو راه كنختار واحد المجموعه من الصور اللي كنقوم بالالتقاط
ديالهم في لو مومون ديال لو طرافاي ديالي ديال لاكتيفيتي ديالي وكنرسلهم هنايا. والبي دي اف راه اي حاجه فورما بي دي اف اللي بغيت نرسلها كمضمون ديال مثلا ديال لي بروجي اللي درت او لي فوتو اللي خديت ما الفورما ايماج ما تمكنتش انها تعطاني كوم لو فو كنقدر نحولهم بي دي اف ونرسلهم بي دي اف. كيبقى لي هنا الاختيار. اذا هنا غادي نخرج من هذا الورش وفي البحث لاحظوا معايا ها هو تزاد عندي لو دوزيام اتوليي اللي قمت به. ولاحظوا معايا هنا في الجانب اشنو عندي تغيير وإزالة اللي هي سوبريمي. اذا الا كان هذا الورش مثلا انا راه بالنسبه ليا بحال دابا مثلا انا هذا الورش اللي يلاه درت معكم دابا راه فدرتو معكم بطريقه اعتباطيه. حاولت نختار تلاميذ ونختار استاذ باش غير تشوفوا الطريقه. انا غندير له سوبريمي. دونك هنا راه دائما حنا عارفين المسار ملي كيقوم لنا بهذه المجموعه من الاجابات فراه كاين مشكل في لو سيرفور. دونك انا من بعد غادي نقوم بها وغنوضح لكم هنا فقط بالنسبه لهذه الورشه اللي عندي نيت حقيقيه. فغنقوم بتغيير باش تشوفوا فقط الا قمتوا بغيتي تقوموا بشي تعديل مثلا اضافه واحد الشخص اللي كيف قلت لكم قبيله نسيتوه او لا واحد الشخص ضفتوه وما كانش في هذاك الحدث او لا بغيتي تغير التاريخ خطاتي فيه او لا مثلا وانت درتي الاعداد ديال الورشه حددتي المستفيدين وباقي ما عندكش المرفقات فممكن كترجع ها هو الورش ديالك المعلومات الخاصه بك. ها المستفيد مثلا هاد المستفيدين كانوا اساتذه. ها المرفقات لاحظوا معايا هذاك المرفق اللي قبيله كان عندنا مشكل على حسب المسار ها هو عندي حتى هو كنقوم بالتحميل ديالو. واي حاجه كنقوم بالتحميل ديالها او الاضافه ديالها فراه عندي الحق انني نقوم بالازاله ديالها لان كيوقع دائما والخطا راه وارد. وحتى هنا بالنسبه مثلا الصور راه نفس الشيء. وبالنسبه لا كان شي بي دي اف حتى هو راه كيعطينا نفس الشيء الامكانيه ديال الازاله ديالو الى بغينا. دونك يكون بهذا القدر حاولت نشرح لكم الطريقه اللي غتقوموا ان شاء الله بها بلا جيستيون ديال لي زاتولي ديالكم سور مسار بما فيه اعداد الورشه تحديد او المعلومات الخاصه بالمستفيدين والمرفقات. دونك هذا هو الشق اللي خاص بلا جيستيون دي زاتولي. دونك كون الى هذا القدر وصلت الى نهايه هذه الورشه في شقها الثاني. نتمنى انني نكون افدتكم بشيء وان هذا المضمون ديال هذه الورشه يساعدكم على كنقطه بدايه فقط كمحطه اوليه اللي غتساعدكم ان شاء الله في التعمق في هذا البرنامج ولا هذا المجال. شكرا استاذه بزاف على المجهود. العفو والله يا ودي مرحبا أستاذة. كل شيء كان واضح. بارك الله فيك وشكرا جزيلا على المجهودات ديالك أستاذة. شكرا. مرحبا الله يا ودي.